بالمداخلة. لكن سأبدأ بنكتة. شاءت الأقدار أن ولدت الأكاديمية في هذه القاعة. يعني لما قدمنا دراسة الجدوى التي أذنت بها الجمعية العامة لاتحاد الإذاعات العربية، وقدمنا هذه الدراسة، نتصور هذه الأكاديمية قبل أن توجد حتى من ناحية البناء، كان ذلك في هذه القاعة، ونلتقي في هذه القاعة يعني لتقييم 5 سنوات. هو في الحقيقة حلم تحقق، لأن انطلقنا من تحت الصفر. وأقول من تحت الصفر، المهندس عبد الرحيم سليمان لما زورني أنا يعني الورشة اللي يبني فيها في الأكاديمية، وقال لي ستنتهي، ستحضر، تكون جاهزة بعد 6 شهور. قلت له مستحيل. لكن جهزت الأكاديمية في أقل من 7 شهور من ناحية الإسمنت والبناء، لأن بني طابق خامس على سطح الاتحاد، وجهزت بأحدث التجهيزات كما رأيتم: استوديو تلفزيوني عالي الجودة، استوديو إذاعي بتقنية الانترنت بروتوكول، وقاعة ملتي ميديا، وقاعة يعني ملتي بيربس متعددة الاختصاصات، يعني مجهزة بكل الأجهزة العصرية. يعني احنا باش نبدأ بهذا الحلم ونقيم معنا هذه المسيرة. لنبدأ. خلينا نشوفوا التليكوماند من هون تشتغل ولا لا يا شباب. اوكي، اللي بعده كان ما اشتغلتش. سمير، التليكوماند ما اشتغلتش. عدي لي اللي بعد. اوكي. كما قلت، اولا الساعه ساحاضر بالعربيه، ولكن الشرائح باللغه الانجليزيه احتراما لضيوفنا. يعني هي قبل كل شيء كما قلت حلم، يعني تحقق، لكن بخطوات علميه ثابته، لان انجزت دراسه جدوى ونوقشت وقدمت الى يعني ثله من الخبراء العرب والاجانب من العالم اجمع ل يعني نقدها واستكمالها. وكانت خطوه تحضيريه يعني علميه بأتم الكلمه، على اساس ان قبل البدء في المشروع وقعت دراسه جدوى، ووقع يعني الاعتراف بها وتنفيذها من ناحيه سلطة الاتحاد، بمثالك المجلس التنفيذي الموقر والجمعية العامة. ماذا فعلنا في 5 سنوات؟ ما هي الحصيلة لهذه الأكاديمية من ناحية الكمية ومن ناحية النوعية؟ ما هي الثغرات؟ وأنا موافق السيد الرئيس اللي تحدث عن يعني الثغرات أو النقص في أعمالنا وفي خدماتنا بغرض تحسينها واستكمالها. ما هي تحديات المستقبل؟ هذا هو يعني موضوع المداخلة متاعي أنا. من ناحية الكمية كما قدمها السيد المدير العام، الكميات يعني هامة جدا. في 5 سنوات من 29 أفريل 17 إلى 30 أفريل لهذه السنة نظمنا 130 دورة، مما يعطينا معدل 26 دورة في السنة. 26 دورة في سنة، تحذف منها شهر رمضان المعظم، تحذف منها شهر 8 العطل، تحذف منها شهر آخر اللي هو الأعياد ونشاطات الاتحاد، المهرجان والجمعيات وغيرها. يعني احنا ننظم في 26 دورة في 9 شهور في الحقيقة. يعني هذا أنا أعتبر أنه كميا يعني حاجة هامة جدا. واكبوا هذه الدورات التدريبية أكثر من 2200 متدرب. الملاحظة هنا أن نفس المتدرب يمكن أن يتابع أكثر من دورة، هو كشخص واحد ولكن يتابع أكثر من دورة. ومعدل من رجعوا إلى الأكاديمية لدورة ثانية أو ثالثة إلى حد 9 دورات بالنسبة لبعض الأشخاص، يعني تقريبا معدل الرجوع
يساوي 2.6 3% يرجعون لدورة أخرى، وهذا مؤشر إيجابي أنه يعني نفس الهيئة يعني تبعث هذا الشخص بالطبع متابعة موضوع آخر أو نفس الموضوع في مستوى ثاني. ينتمون إلى عدة بلدان، منها أجانب ومنها عربية، ما عدا الصومال اللي هي في حرب ومعذورة. كل البلدان العربية تابعت دورات تدريبية إن كانت حضورية أو عن بعد، يعني باستثناء الصومال، يعني 20 دولة الكل واكبوا تظاهرات الأكاديمية. ولكن هناك دول أجنبية بحكم تعاوننا مع الاتحاد الاتصالات الدولية أو الإبيو أو غيرها، نظمنا ويبينارات عالمية شاركوا فيها من أستراليا، من أمريكا، من أوروبا، من روسيا، من غيرها. فوصل عدد البلدان 51 بلد و 152 هيئة يعني متنوعة عربية وأجنبية. 2210 أكثرهم عرب بالطبع، 95.5 96% هم من أصل عربي، وهذا هدفنا، هذا جمهورنا المستهدف الأول، وتنوع يعني فقط بالنسبة للأجانب، يعني أقل من 5%. حصيلة الخمس سنوات: بالأبيض عدد الدورات، بالأصفر عدد المتدربين وهو في تصاعد. أنا بعيد شوية على الأوكي. وصلنا إلى 130 دورة هذه السنة في أبريل، و2210 متدربين. كذلك من ناحية الجنس عندنا نسبة قليلة بالنسبة للنساء، 28.2% بالمقارنة مع الرجال، ولكن السيد رئيس المجلس عمل لي ملاحظة علمية لما قدمت هذه الإحصاءات، قال لي هذه النسبة الحقيقية للنساء داخل هيئاتنا ما تفوتش 30%، فبالتالي نعتبر أن عدد النساء يعني معتبر ومعناه يحسب إيجابيا، على أساس أن معناها في داخل الهيئات ما يفوتش العنصر النسائي أكثر من 30% في الهيئات الإذاعية والتلفزيونية العربية. احنا نقيم كل دورة باستبيان خفي الهوية، بحيث المتدربين أحرار في رأيهم، يقيمون الدورة من ناحية المحتوى، يقيمون المدربين، يقيمون الأكاديمية في التنظيم. نسبة رضا 88% بالنسبة لمحتوى الدورات، رضا شامل على المدربين ورضا أشمل حول سبل التنظيم. وسوف تقارنون هذه النسب بالثلاث دراسات المتابعة التي أجريناها لدى الهيئات، لدى المتدربين، لدى المدربين. يعني بعد ما غادروا الأكاديمية أجرينا هذه السنة 3 دراسات متابعة يعني تحتنا. تتنقل الأكاديمية، ليست ثابتة الأكاديمية في مقر الاتحاد، وتستجيب إلى طلب الهيئات في دورات تدريبية عند الطلب لتسديد حاجياتها الخاصة. يعني نظمنا 15 دولة، انتقلنا 5 مرات إلى جزر القمر. عمان مشكورة، طلبت معناها أولا تشارك بكثافة، وثانيا طلبت 4 دورات معناها تنظمها الأكاديمية في عمان نفسها لحاجياتها الخاصة. فهناك مرونة للأكاديمية الاستجابة إلى معناها اختصاصات يحتاجها بلد دون غيره، أو له كمية هامة من المتدربين لا يمكن تنقلهم الكل إلى تونس، فهنا الأكاديمية هي التي تتنقل. كذلك بالنسبة للمدربين ليس لنا عنصر يعني قار، يعني موظف يدير. يعني تعاوننا مع 125 مدرب مشكورين ينتمون إلى 27 يعني بلد. ونسبة العرب، وعندكم في الكتيب اللي أعطيناه لكم الإحصائيات، نسبة العرب يعني تقريبا 65%، ونسبة الأجانب 35%. ولكن لابد أن نبقى دائما مفتوحين منفتحين على الخبرات
يعني المتقدمة في مجالات الإعلام الرقمي والتطورات التكنولوجية السريعة التي يعيشها القطاع باستجلاب أحسن مدربين. وهي بالطبع هذه النتائج يعني الكمية يعني تضاف إليها بالطبع جانب نوعي سنتعرض إليه، لكن أضفنا لإشعاع الأكاديمية قبل اندلاع جائحة الكورونا ملعونة أضفنا منصة تدريب عن بعد، وخططنا لذلك بتدريب المدربين العرب، تدريبهم على تدريب الكهول قبل كل شيء. يمكن تكون مهندس ممتاز لكن ليست لك السبل البيداغوجية للتبليغ أو للتفاعل مع المتدربين الكهول المهنيين اللي يمثلوا نفسهم تجربة، حيث نعتبر في الأكاديمية أن 50% من العطاء داخل أي دورة تدريبية يأتون به المتدربون أنفسهم في التبادل وإثراء الآخرين بتجاربهم. هذه المنصة مفتوحة 24 ساعة على مدار الساعة، يمكن التقاطها على أي منصة التقاط، لوحة، موبايل، بي سي، ماكنتوش، ما أردت، ويمكن أن يتابعها مجانا ولو الجمهور الواسع. يعني والآلة على تطبيق مودل تقيم التطبيقات الموجودة في هذه الدروس، وهناك 10 دروس كاملة. لاحظوا ما هي مواضيع هذه الدروس المفتوحة، يعني الذكاء الاصطناعي في خدمة الإنتاج، صحافة الموبايل وهو الدرس الوحيد الموجود باللغتين العربية والإنجليزية، الداتا جورناليزم، الصحافة الاستقصاء، أخلاقيات المهنة في عهد يعني انتشار الفيك نيوز والأخبار الزائفة، كيف تجلب من جديد الجمهور خاصة الشباب لإذاعاتنا وتلفزيوناتنا باستعمال الشبكات الاجتماعية، كيف تقاوم في الأخبار العربية الإرهاب، كيف تعطي أخبار حول الإرهاب، هل تأخذ بلاغاتهم مصطلحاتهم، هل تكون بوق أنت للإرهابيين، كيف تتعامل مع الخبر للإرهابيين في الإذاعات والتلفزيونات، المونتاج، ومثلا قيمة الصوت. وتعرفون أن الصوت يتيم في التلفزيون العربي، يعني يا دوبك يتيم هو والأرشيف، يعني قيمة الصوت نعطيها قيمة أخرى في المونتاج، ونعطي قيمة معناها نوعية وجمالية حتى للصوت في الإنتاج السمعي البصري. هذه المنصة يتابعونها بانتظام، فيه من يدخل 525 يدخل ويخرج ما يكملش درس، لكن يتابعونها بانتظام، والرقم يتغير وهو شهري. ولكم إحصائيات جوجل أناليتيكس 409، أكثرهم رجال في شهر ماي هذا الماضي، لكن نسبة النساء والرجال تختلف. يعني في شهر ديسمبر مثلا كانت النساء أغلبية بالنسبة للرجال، ولكن كلهم أغلبيتهم ينتمون إلى فئة العمرية ما بين 31 و40 سنة. نوعيا الآن أرقام كمية يعني نعم، ولكن هل استطعنا في 5 سنوات أن نبني صورة، أن نبني مصداقية لدى هيئاتنا؟ يعني جمهورنا المستهدف الأول هو هيئاتنا. يعني أولا يعني صعب جدا بناء صورة، وصعب وأسهل أن تفقد مصداقيتك وصورتك إذا معناها ارتكبت أغلاط. بفضل التصاقنا واحترامنا القيم متاعنا اللي هي 4 قيم شفتوها في الفيلم وأعيدها عليكم، اللي هي المهنية، المقاربة المهنية أساسا في التدريب، في اختيار المواضيع، في محتوياتها، في اختيار المدربين. في القيمة الثانية المحترمة هي الشفافية، يعني احنا نختار المواضيع، نختار المدربين، ونختار المتدربين حسب مواصفات يعني مطلوبة من البلد ومن الهيئة، ويعني بكل شفافية نقبل أو نرفض أو يعني نزيد العدد أو ننقص حسب الهدف الدورة ونوعيتها. يعني ليس لنا
أفكار مسبقة على هيئة أو على بلد أو على موضوع ما، فبالتالي شفافية كاملة، وأرقام الأكاديمية وإحصائياتها موجودة ومفتوحة للجميع في قاعدة بيانات داتابيز محينة يوميا بمن واكب الدورات، ويمكن يعني استخراج أي إحصائية، النوع، الجنس، الجنسية، الهيئة لكل متدرب معنا بصفة عامة. القيمة الرابعة هي احترام أخلاقيات المهنة. هناك أسس في الإعلام، في الصحافة، في الإنتاج، هناك مسؤولية. تبث أنت قناة أو محتوى، هناك مسؤولية بالنسبة للجمهور، مسؤولية بالنسبة للمجتمع، مسؤولية بالنسبة لدينك، بالنسبة لانتمائك الثقافية. يعني هناك يعني قيم هامة جدا أخلاقية ليست مكتوبة بالضرورة، ولكن لابد من احترامها. مثلا القرصنة، مثلا انتحال المقالات بالنسبة لصحفيتنا، احترام حقوق التأليف، احترام المبدعين. يعني هذه أشياء أساسية نحترمها في تعاملنا اليومي، وهي عنصر معناها يعني قارب. وأخيرا ثقافة الجودة التي تملي علينا التقييم مثل هذه المناسبة اليومي للتحسين، بفضل كذلك يعني المقاربة التربوية أو البيداغوجية متاعنا. المقاربة متاعنا أساسا ترتكز على التفاعل بين المتدربين والمدربين. هي لسنا في مدرسة ولسنا في جامعة، احنا في قاعة تحرير أو في ورشة إنتاج أو في ورشة هندسة. فبالتالي ما فيش عمل عمودي، ما فيش عمل معناه هرمي من القمة إلى القاعدة. هناك تفاعل تام، هناك كذلك تركيز على الجانب التطبيقي. يعني كما قال السيد الرئيس، جامعاتنا، وأنا جامعي وأعتز أني درست 36 سنة في معهد الصحافة وعلوم الإخبار، ولكن مايلة أكثر للنظريات ولا تمس العمل متاعنا اللي هو يعني حرفة، نقول الصحافة مثل النجارة أو الحدادة. يعني كذلك نقدم أحسن ممارسات العالمية. احنا بفضل شركائنا وسأتحدث عليهم بعد قليل، يعني نستجلب أحسن متدربين يكونون ممارسين على الميدان، ويكونون محينين من ناحية يعني معلوماتهم ومواكبتهم للتطورات السريعة للميدان. وأخيرا كذلك التبادل بين المتدربين، ونعتبر أن 50% كما قلت يعني هو عطاء يأتون به المتدربون في كل دور، بفضل كذلك لشركائنا. يعني احنا بنينا في 5 سنوات أكاديمية ووصلت والحمد لله إلى مستوى معترف به إقليميا وعالميا بفضل من وكبونا وساعدونا ويعني تابعوا خطواتنا. وأذكر بالذكر يعني قبل وأخص بالذكر شركائنا الموجودين معنا هنا. اتحاد إذاعات الأوروبية له أكاديمية ورئيستها معنا ناتالي لابوردات، وأشكرها على ذلك. يعني زملائنا اللي معناها أشاروا علينا بأحسن المتدربين ويعونوننا، وهم مذكورين في هيا سيدي سلايد اتحرك يا تكنولوجيا. قلت الإبيو، الإينا موجودة كذلك، دلفين ويبو من المعهد الفرنسي للأرشيف السمعي البصري، وهو المعهد العالمي المتخصص في رقمنة الأرشيف ويعيننا في ذلك. HBS معنا كذلك، الشركة العالمية التي تنظم التظاهرات الكبرى الرياضية العالمية، كأس العالم وحتى كأس العرب وغيرها. اتحاد الاتصالات الدولية رودا معنا هنا يعيننا بالناحية التقنية، وبعض الشركات المصنعة التي تأتينا مجانا مثل نيوتك، نيتيا، وين ميديا، أفيد، سوني وديلب وغيرها، التي تأتينا مجانا يعني لتنظيم دورات على إما تجهيزاتها أو تطبيقاتها. هذه الصورة كيف تثبتنا من جودتها لدى جمهورنا المستهدف. وأنتم
أعضاء اتحاد إذاعات الدول العربية، أنتم جمهورنا ونحن في خدمتكم، لأنه كما قال سيد المدير العام التدريب هي خدمة أساسية بالنسبة لاتحاد إذاعات الدول العربية، وبدأت منذ بداية الثمانينات في مركز دمشق الذي ما زال والحمد لله يشتغل، ونتمنى له الرجوع بكل قوة. يعني نظمنا 3 دراسات، 3 استبيانات إلكترونية بعثناها لكل من الهيئات، لكل من المتدربين، لكل من درس لدينا، ما يسمى بفولو اب سيرفي، متابعة، وهو في المؤسسة وغادر تونس وغادر الأكاديمية، وسألناهم حول تقييمهم للتدريب، تقييمهم للأكاديمية، هل كان للتدريب انعكاس على عملهم اليومي؟ سألنا المؤسسة، سألنا المتدرب، سألنا كذلك المدربين على ذلك. ولكم في الحقيبة متاعكم فلاش فيه كل الدراسات، موجود نتائجها مباشرة. منهجيا الدراسات نفذت حول إلكترونيا مع تطبيق مايكروسوفت فورم ما بين 15 فبراير و30 مارس من هذه السنة. أرسلنا لكل الهيئات، أجابنا، يعني نعتبر أنه معناها الإجابات معناها ممثلة جدا. 20 هيئة أجابتنا، لكن هيئة يمثلون 17 بلد و32 إذاعة وتلفزيون بحكم ازدواجية معناها بعض المؤسسات. هذه المؤسسات أجابت هي والمدربين والمتدربين أنهم نرجع من وراء، نرجع أوكي اللي بعدها. يعني شوفوا نسبة الرضا يعني تقترب من 90 إلى 100% في الأحيان لدى الهيئات، لدى المدربين ولدى المتدربين. يعني رضا كامل حول التدريب الموالي، رضا كامل حول المدربين. بالطبع عندكم فئة ما جاوش، مش ممكن أن يحكموا على تجهيزاتنا وفضاءاتنا اللي هم جزر القمر مثلا، اللي عملنا لهم أكثر الدورات منهم عن معناها عندهم هم أو عن بعد، لا يعرفون الأكاديمية ولا كان يعرفون تدريباتها. 5 دورات يعني لجزر القمر، يعني هم بالطبع ما شاركوش في تقييم فضاءاتنا وامكانياتنا التقنيه. فبالطبع لما نحذف ال 15% اللي خارجين نلقاو ان نسبه الرضا 100% على تجهيزاتنا وعلى فضاءاتنا. نسبه الرضا كذلك على التنظيم اللوجيستيكس فاتني، وخاصه لدى الهيئات والمتدربين. يعني نسبه الرضا على تاثير التدريب على العمل اليومي. يعني تسأل المؤسسة ابعث إنسان يتدرب، هل هناك انعكاس؟ هل هناك تأثير على عمل؟ هل هناك تحسين في نوعية العمل، في نوعية المردود؟ هذا سؤال هام جدا أجابوا عليه بالإيجابي الهيئات والمتدربين أنفسهم. هناك أسئلة أخرى حول الشبكات، حول علاقاتك، حول حاجياتك، موجودة في الدراسة كاملة، وكل التفاصيل لكم في الفلاش ديسك الذي أعطيناكم إياه. من ناحية يعني كذلك هل تريدون إرسال متدربين جدد للأكاديمية؟ يقولون 100% نعم الهيئات. هل تريدون الرجوع إلى التدريب في الأكاديمية؟ السؤال موجه للمتدربين، يقولون نعم أو لا أعرف، لأنه أحيانا يقول لا أعرف لأنه الهيئة هي اللي تعينه. كذلك للمدرب، هل تريد التدريب من جديد الأكاديمية؟ كل الناس يعني مستعدين للرجوع للأكاديمية، وهم يعني راضين على خدماتها وعلى عطائها. هناك أسئلة مفتوحة في هذه الاستبيانات الثلاث، فتحنا فيها الفضاء للاقتراحات، للنقد، لما أرادوا. وأهم اقتراحات الهيئات يعني تتمحور حول أكثر تطبيق، أكثر حضوري، طولوا شوي في الدورات 5 إلى 6،
وظروفكم هامة وهامة جدا، يعني جيدة جدا بالنسبة لظروف. هذه ما تقول الهيئات. في الأسئلة المفتوحة ماذا يقولون المتدربون؟ المتدربون يريدون أكثر تطبيق، موافقين الناس الكل، أكثر حضوري، أطول شوي في الدورات، وسألناهم على لغة التدريب لأن نستعمل اللغة الإنجليزية والترجمة، يخيرون بالطبع اللغة العربية على اللغة الإنجليزية. ونحن بسياستنا في تدريب المدربين نحاول قدر المستطاع توسيع يعني شبكة المدربين الأكفاء العرب، ولنا كفاءات يحتاجون فقط لبعض التقنيات أو لبعض البيداغوجية. ماذا يقولون المدربون؟ وهي معناها أسئلة مفتوحة. أكثر تطبيق، أكثر حضوري، قلصوا شوية ما بين 3 في أوروبا يعملوا يومين فقط لأنه ما عندهمش الوقت، لكن قلصوا شوي، وخاصة سيد المدير قلصوا في عدد المتدربين لأنه مثلا باش تعمل الاستوديو بتقنية الإي بي 5 6 نعملوا الإضاءة، عملنا الإضاءة ب 18 شخص الشهر الماضي، يعني كثير بالنسبة للدورات اللازم البروجيكتورات وشغل ومشي وجاي، ولازم كل واحد منهم يعمل أكثر من تدريب. يعني الناس الكل متفقين على أكثر تدريب، أكثر تطبيق، يعني مع اختيار ميول إلى اللغة العربية، ولكن نبقى منفتحين. يعني هذه هي دراسات 3 تضاف بالطبع للدراسة الخارجية الذي سيقدمها زملائنا المحترمين اللي قاموا بها المهندس حسن السيد وزميل من بي بي سي أكاديمي جوناثان بيكر. بالنسبة للتفاصيل كما قلت لكم كل الدراسات لكم في الفلاش ديسك اللي أعطيناكم. بالنسبة للدراسة الخارجية سيقدمها جوناثان بيكر وحسن. ما هو الهدف الذي فشلنا في الوصول إليه؟ يعني كان من الأول من فكرة الأكاديمية أنه تأسس إلى تدريب يؤدي إلى دبلوم في مستوى الماستر أو في مستوى الدكتوراه، وهذا ما إلى الآن فشلنا في ذلك، في إرسال ذلك رغم محاولاتنا مع مديرة معهد الصحافة مشكورة معنا هنا، ومع مثلا جامعة خاصة إسبري، معنا أحسن جامعة خاصة في تونس. فشلنا لماذا؟ فلأن يعني واجهتنا 3 مشاكل أساسية. المشكل الأول هو أن الدبلومات التونسية تفرض عليك سنة أولى حضورية كاملة. يعني من هو المهندس السعودي رب عائلة يشتغل في مؤسسة سيقضي سنة كاملة حضوريا هنا؟ يعني الحمد لله الآن يعني تتطور شيئا في الجامعة التونسية وتدخل شيئا فشيئا التدريب عن بعد. عفوا دكتور رضا، عفوا لو نحاول نستفيد. كملت. المشكلة الثاني هي كلفة التدريب، معناه بالنسبة للدبلومات. عملنا حتى دراسة مع انجلترا بعثت لنا يعني دراسة ب 17,000 باوند في السنة، يعني غالية وغديرة. قلنا نعملوها في تونس، لقيناها 9,000 دينار. لكن لقينا مشكل ثالث هو تنفيذ اعتراف بهذه الشهادات في كل البلدان. هذه شهادة من تونس بين الجامعة التونسية وأكاديمية التدريب، هل معترف بها في السعودية؟ هل معترف بها في مصر؟ هل معترف بها في كذا؟ فهناك 3 مشاكل أساسية إن شاء الله في المستقبل ستحاول الأكاديمية يعني تلافيها. بالطبع لنا تحديات، وهذه الجلسة نعول عليها لإعطائنا أفكار واستشراف المستقبل. 3 تحديات أو 4 تحديات هامة. هي أولا إجباريا أن نتابع يعني التطورات التكنولوجية السريعة والمهنية ونواكبها. 2 لازم بالنسبة للأكاديمية نعطيها إمكانيات إشعاع أكثر وأكثر. إحنا عندنا نيوزلتر، عندنا
باج فيسبوك، باج تويتر، باج يوتيوب، ولكن مش كافي. لازم تعيننا كل الهيئات على تبليغ فرص التدريب لأعضائها، كذلك تنويع وتكثيف التدريب، وأخيرا ربما تطوير الجانب المالي للأكاديمية. ونعول عليكم بالطبع في هذا الاجتماع اللي هو فرصة للتقييم والاستشراف، وبالطبع لكم الكلمة في هذا التقييم وفي هذا الاستشراف. شكرا على حسن المتابعة. شكرا دكتور رضا على هذا التقديم الضافي لما قامت به الأكاديمية خلال 5 سنوات الماضية. نعتذر منكم أن النقاش سيكون لاحقا لتدارك الوقت، وأيضا لكي يعني نستطيع أن نقدم المتحدث التالي السيد جوناثان بيكر. وهذا تعديل بسيط في البرنامج الذي بين أيديكم، لأن السيد جوناثان بيكر لديه رحلة يحتاج أن يلحق بها قريبا. الآن مثل ما تفضلوا السيد المدير العام والسيد المشرف على الأكاديمية أن هناك دراسة قام بها 2 من الخبراء المستقلين لتقييم أداء الأكاديمية خلال 5 سنوات الماضية. السيد جوناثان بيكر هو أحد هؤلاء الخبراء، والمهندس حسن السيد حسن هو الخبير الآخر. أدعوهما ليلتحقا بنا في المنصة هنا، وأعطي الكلمة الآن للسيد جوناثان بيكر لكي يستعرض لنا الدراسة التقييمية التي قام بها للأكاديمية. Said Baker, Mr. Baker, please, you have the floor. Thank you. Thank you. Thank you. And good morning. I apologize for my inability to speak to you in Arabic and for talking in English. On behalf of Hassan and myself, I would like to begin by thanking the ASBU and the Academy for asking us to produce this report and for their cooperation and hospitality as we have done so. It has been a pleasure to work with them. As you will see from your agenda, we will be presenting our findings in 2 parts. Not ready yet. In this session, I will take you through our assessment of the current position of the Academy as it celebrates its 5th birthday. I will be reviewing the work of the Academy over that period, giving some context to what we have just heard from Dr. Rida, and giving our assessment of its development and performance, and explaining some of the recommendations that we are making. And later, Hassan will be addressing the prospects for the Academy's future development, in particular with regard to its commercial potential and the possibility to which Dr. Rida referred at the end there of offering academic qualifications at some point in the future. I regret that for unavoidable reasons, my personal schedule means that I will not be present for the whole of the presentation and the discussion that will follow it. I offer you my apologies in advance for this. Several of the speakers from whom we have heard already have talked about this as a celebration of the Academy's 5th birthday, and I think that we do believe that there is indeed something to be celebrated here. The Academy has moved a very long way in a very short time and has some considerable and substantial achievements to its credit, and I think it is to be congratulated on this. And I would like you to regard that as the context in which we make our assessments, our critique of its performance, and our ideas for how it might improve. ASBU were very clear with us that part of the purpose of our exercise was to identify ways in which they could be more effective
in the future, and we have tried to do this in a number of areas. And before I go on, I would like to associate myself with some of the remarks made by the distinguished speakers from whom we have heard already, especially on the importance of training. As we have said, most media organizations understand that whatever the technical developments, their staff are still the largest asset in the organization. And any investment which the organization makes in the development and expansion of skills of its staff is money very well spent. So it is a great initiative that the ASBU have set up the Academy and clearly remain committed to supporting and developing it in the future. So I will move on to our report and offer you some background and an explanation about how we approached our work and describe what we found, our judgment of it, and what we think might be done to make those improvements. So, as you have heard, our review had two main objectives. I will read them out for the purposes of translation. To assess the performance of the Academy over those first 5 years, and to make recommendations for maybe the next 5 years, maybe longer, for the Academy's future development. Oh, sorry, yes, thank you. How did we go about our work? We made a visit in March, and this was the basis for our report. We were granted interviews with the Director General and spent a lot of time with Dr. Reader looking at the activities of the Academy and learning more about it. We spoke to other staff members as well, and we made a detailed scrutiny of the Academy's records. And as Dr. Reader has indicated, the Academy keeps very detailed records of every event it organizes, so that's very useful information for us. Some of the Academy history you're already familiar with, so I will not spend a lot of time talking about it. The feasibility study, which was carried out by these two gentlemen in 2016, commissioned by the Director General about the possibility of setting up an Academy. They made a report. That report was approved, and Dr. Reader was appointed as the first manager of the Academy. Most impressively of all, in a very short space of time, an entire new floor was built on the top of the ASBU headquarters here in Tunis and fitted out with some high-level broadcast facilities. And staff were recruited, and the first courses were delivered in April 2017. And in that first year, 15 courses were presented to around 200 trainees. That is a very rapid journey from feasibility to delivery in 6 or 7 months, I think you said. It's very quick. I certainly recall from my days at the BBC, I do not think it possible that they would have been able to advance a project at anything like that speed. There'd be too many meetings for a start. So as Dr. Reader has already explained, the Academy's values or mission statement are first and foremost to provide high quality and relevant media training to professionals employed by the member organizations of ASBU. He's already referred to their approach, which is to be highly professional, to adopt an ethical stance, and to be transparent, hence the maintenance of those very detailed records I mentioned. Very importantly to everybody, of course, is to try to help member organizations keep up to speed with the astonishingly rapid pace of change in the media sector and in the digital
sphere. And I take it that this is largely what we mean by relevant training, because it is so important and so central to the activities of all of us. And finally, to provide a forum for the exchange of expertise, knowledge, opinions between member organizations through the trainees, but also through the broader contacts. So that is the basis on which the Academy is set up, and that is the basis on which against which we have judged its performance. The line of accountability is short. Dr. Ridar reports directly to the Director General, and he is also accountable to a consultative council of 9, made up of Arab and international media experts, many of whom are here today. So there is clear and a short line of accountability. Come on. You have already seen these statistics, so I will not go into them in detail, but for the purposes of translation, the Academy has presented 130 separate events with more than 2,000 people attending in more than 50 countries and more than 150 organizations. Again, impressive figures, and the overwhelming feedback from the trainees, as we have heard, is very positive. In a short space of time, the Academy has established a reputation for the quality of its training and the rigor of its training, which we found very impressive. And again, I'd like this to be seen as the context in which we make some comments about individual areas of the Academy's activities. As you have also heard, many people came more than once, you know that. As you've also heard, so I won't stay too long on it, the Academy bases its training around these 4 strategic axes. As we all know, there is a considerable amount of overlap between these areas, and as time develops, we wonder how relevant they would be and whether they might need revising and refreshing at some point, simply to take account of the way the audiovisual sector is moving. Before the pandemic, the Academy's annual delivery was of 25 face-to-face courses every year. This is a very wide range of subjects, very wide range, covering the entire sector, and extremely ambitious. And that is one of the things that we wished to address when we came to our report. Because the Academy has delivered 80 completely different 80 different titles over its 5 years. So it's presenting 15 or more new titles every year. And interestingly, to our point of view, only about half of those have been repeated. So only about half of them have run on more than one occasion. And we felt that this indicated that there were probably too many, that this range was too wide, and that some of these courses had not been repeated either because they didn't attract an audience, they weren't considered sufficiently relevant, or that maybe there wasn't room in a tight schedule to deliver them on more than one occasion. So one of our principal recommendations is that the Academy conducts a retrospective review of those 80 courses, trying to understand why some of them were repeated and why some of them were dropped, and to involve the member states in this review. And the purpose of this would not be purely backward-looking, but the purpose would be to identify courses which could be dropped altogether for whatever reason, and those which were more important and needed to be prioritized. So the general approach that we reflect, I think, in our report is for a desire for more focus. We felt 80 was too many. This review, we felt, should be informed by a number of determining factors. Some of the things that we think that could be
discontinued first. We do not think that there is any purpose in the Academy delivering training in the field of leadership and human resources. These are matters which are common to every large organization. They are not specific to broadcast organizations. Training could be delivered elsewhere. And if the Academy is to focus its activities, we believe this is one area which it can afford to drop. Actually, in practice, I think it's true to say that not very many courses have been offered in this area, but we suggest that they could be abandoned altogether. Looking at the delivery of courses, we found that several of them had been delivered in every one of the 5 years and more in 4 of the 5 years of the Academy's history. They amounted to about 9 or 10, I think. So this is more than a third of the Academy's total delivery in each year is of the same 9 or 10 courses. And we felt there would be some value in examining those and seeing whether they really were sufficiently relevant, popular, and needed by the member organizations to be offered every year, or whether some of them could be offered less frequently. Some, particularly when we're talking about technical developments, I think it would be appropriate to deliver them every year. Others, we feel, do not need to be offered quite so often. The other side of that coin is to look at these courses to see whether they need to be offered more frequently. We heard that the feedback that people wanted smaller numbers of attendees of the course. So if each course was only about 10 or 15 or even 20 delegates at a time in an area where there is a considerable demand, it means that the Academy is not really keeping pace with that demand. So courses like mobile journalism, perhaps, which I think is particularly popular at the moment, around fact-checking and verification, I think you call that identification of fake news, social media strategies. These are very much at the forefront of the thinking of many organizations, and we think that the Academy should consider whether it can provide training to more than, say, 15 or 20 people per year in these very important new areas. So in looking at what they carry on doing and what they drop, we thought that there are a number of factors that should be taken into consideration. The first was, as I've just mentioned, the desire to focus on newer technological developments. Different organizations will obviously be at different stages of development and moving at different speeds, but it is vital that everybody keeps up with what is happening in the audiovisual sector, and a lot is happening all the time. So we felt that one of the principal values that the Academy could offer was to help its members keep pace with that. We also wanted to know more, and the feedback exercise will help with this, about what the actual demand was for these courses. It's not very clear to us that that the Academy is aware whether it has 100 people who would like training in a certain subject or only 10, and this should be part of the review. What is the likely demand for a course? We also believe that in the middle of this headlong rush to new developments, new digital, all the digital stuff, all the shiny new toys which are arriving on the scene, that we should not forget the importance of the core skills which have been there all along and which are timeless, which do not change, around basic good practice, which are reflected in the mission statement, the values that I talked about earlier. Some organizations, of course, may take the view that the professionals that they employ are already equipped with a good background and core skills, which we accept. And so we also suggest that we should examine the scope for
the next stage up, the shorthand of which I've used as level 2 training, how those skills can be enhanced and developed for the benefit not only of the organization, but also of the individual in their personal and career development. So our general view is that when reviewing its courses, the focus should be on the marketplace, the core activities of the broadcast organizations that make up the membership. And if we are going to reduce that number of 80 down, these should be the considerations which help us do that and to prioritize the courses that are offered. We have heard something already about the way in which the Academy delivers its training. There are 4 principal means: face-to-face courses, which at the beginning was the principal and sole method of delivery, and which I think it's safe to say is, for both trainers and trainees, is the preferred method, the one from which they derive most value. Even before the COVID pandemic, the Academy had begun to experiment with remote learning via video conferencing. But of course, once the pandemic took hold, this became the preferred, in fact, the only potential means of maintaining training. All the technical courses which absolutely require the physical presence of the trainee to be able to handle the equipment, understandably had to be put on hold. But many other courses were carried on remotely, and if you look at the details of the KPIs and the feedback from those courses, it's clear that the Academy managed to sustain a very high standard of satisfaction levels, even with that switch to new forms of delivery, which I think, as this was something that many organizations were learning about, is something they are to be congratulated on. You've heard and you saw that there are some e-learning modules which are available to all internet users to work through on their own, and there is a program of seminars and webinars which we support. So in future, now the COVID threat, inshallah, is receding, it is possible to make an assessment of what the future mix should be without automatically returning to the previous model, especially given the success of some of the online training. So the Academy's view, I think, is that, which I think we support, is that the aim should be to return to classroom training for around 3/4 of the courses. As I said, this is the preferred method of training in terms of effectiveness for both trainers and trainees, and it also allows for the networking and that sharing of experiences, which is so important part of the course, as we've heard. So we want to return to that, but not to 100%. There are some courses which, it is clear, can be satisfactorily delivered, which can be delivered online, and those can continue. And it also offers the Academy the scope to be more productive, to produce more courses, because theoretically, at least, it is feasible to be delivering a classroom course, thank you, Hassan, here in Tunis or elsewhere, and to be delivering an online course at the same time, where no intervention by the Academy here, it need necessarily be required. So there is a potential there, which I think we agree need to be explored for expanding the overall offer because of the possibility of this mix of training. Hassan will talk more about our views on the development of the e-learning platform. You already know, I think, something of the technical facilities on offer in the
academy. They have a multimedia training room, an all-purpose training room, and a fully equipped radio and fully equipped radio studio and fully equipped television studio. These are good resources. They are modern and they are flexible. And the academy is, my humble experience of training organizations elsewhere, extremely lucky to have them at its disposal. And we see no particular need for new hardware, new infrastructure as the academy looks forward, at least at present. In fact, if anything, these resources are underemployed at the moment, and it's possible that more use could be made of them, and maybe there may be some commercial income to be derived from them, something Hassan will also talk about a little later. Dr. Reader has already talked a little about the pedagogy, which, as he said, is committed to a professional approach, best practice in the media sector, and very high standards. And we believe that the academy is keeping to that. What have I done now? No, I've gone too far. One of the great benefits of the face-to-face training is the value that the trainees themselves bring to the course. I think in our conversations, Dr. Reader said that he thought that 50% of the value of a course was provided by the trainees rather than by the training, in the way that they bring their own experiences to the group and share them, the way they talk when they are outside the classroom, exchanging experiences. He talked about the commitment to an interactive approach and the use of good, experienced trainers. And the other area which he also emphasized is the importance of practical exercises. And particularly, I think, for broadcast professionals, they like to be doing. They don't want to sit in a room and be talked at all the time. They like to do something. And the nature of our industry and its working practices absolutely requires that people have hands-on skills. And when you are perhaps reducing the length of a course or changing a face-to-face to an online course, it is very easy to drop the practical aspects because they're more difficult and because they maybe don't add to the core content of the course. And we were very pleased that even when the courses were being delivered online, the commitment to practical experience, even conducted remotely, they kept in touch with people on WhatsApp while they were going about doing mobile journalism exercises. We thought that was very enterprising and much to be admired and congratulated on. So we strongly approach the pedagogical approach that the academy takes. How does it evaluate its own performance? There are principally three main sources. One is the feedback from the trainees, which Dr. Reader mentioned, which they fill in at the conclusion of the course. As we all know, that is not really ideal because as soon as the course is over, their minds go elsewhere and they don't really know anyway what the long-term benefits of the course is going to be, and they just fill in a load of things and give everybody 10 out of 10. So you want to have something from them, and if you leave it a month and then ask them, the chances are they won't reply at all. So it's good to have something, but I think it's worth understanding the limitations of immediate feedback from trainees. I talked earlier about the number of statistics that the academy compiles, and also, of course, there is the input from the consultative committee, which meets twice a year to review the work of the academy in the previous year and to look forward and approve the program for the following 12 months. So this is how at the moment the academy assesses its performance. But we felt that there was something missing here, and what was missing was input from the member organizations. The academy is supplying a product, if you like, for the member organizations to use, and it needs to know more about
what they think of it, what they require from it, what their greatest needs were. And part of the overall theme of our report is a desire that there should be greater communication and interaction between the Academy and the people, the organizations that it serves. So more recently, as we have heard, as part of the 5-year anniversary, the Academy commissioned this evaluation, which I'm presenting to you now. And as we have heard, it carried out 3 extensive surveys of its stakeholders, the organizations, the trainers, and the people who had been on the courses. And Dr. Reader presented to you the results, which were extremely encouraging, very encouraging. But as I said, we would like this to not just be a once in every 5-year exercise, and that needs to be a more continuing dialogue, particularly with the member organizations. And so we recommend that this survey of the stakeholders with the member organizations be repeated more frequently. Every year might be asking a little much, but every other year in particular. This will help the Academy ensure that it is actually serving the needs of the organizations and not what it, however educated a view that may be, what it thinks the organizations require. And as I said, in more general terms, we would like to see much greater, more direct engagement with training managers in the organizations, more of a discourse between them, more of a dialogue which goes on all the time and not just every now and then. I'm coming to the end, but briefly a note on staffing. There are 6 full-time staff at the Academy. And when you consider the amount of work that the Academy has done, the amount of delivery it's done, I think it's remarkable that it's done so on such a small staff basis. And we caution that any expansion or any growth is probably going to involve the requirement for some more support. The Academy doesn't employ any trainers of itself. All the training is contracted out. And it is part of our view that the Academy should keep these trainers also under review to make sure that they are not just delivering the same course every year, but they are capable of and taking account of the things that have changed and are changing all the time. As we've heard, around 65% of the training is done in Arabic, and of course that is a massive advantage for everybody involved if you are being trained in your own language. And if you are going through an interpreter, you undoubtedly lose something. It's harder to concentrate, and everything takes longer. You don't get the same level of value. However, we support Dr. Reader's view that the important thing in the character of the trainers is not the language they speak, but the expertise that they have. And if there are particular specialists or people with great expertise that you want to have to provide the very best training for your trainees, and they are not Arabic speakers, then that takes priority over the language issue. But we hope that as time goes by, more and more Arabic-speaking expertise will develop, and more of the training will be delivered in Arabic, which I think everybody would think would be a good idea. So finally, our recommendations around here are that if the Academy starts immediately to start delivering its previous face-to-face courses, but also keeping up delivery of a number of online courses, it will probably need more administrative and other effort to make that possible. We feel that the current staff is pretty stretched as it is. And depending on the interest, enthusiasm for developing some of the longer-term issues, which Hassan will talk about later, extra staffing will undoubtedly be part of that too. And we offer in our report some ideas for the kind of profile of the extra staff that may be needed, both to support
the expanded activities of the Academy day to day, to foster and keep going this dialogue with the member organizations, and for any new activities which may emerge in the next period. And furthermore, Dr. Rita will forgive me for saying that the Academy needs to think about its long-term succession. It is news to me, but apparently he is not immortal. So at some point, the Academy needs to think about how it wants to be led and directed in the next phase. Thank you. That concludes my presentation. شكرا جزيلا سيد جوناثان بيكر. شكرا جزيلا. أعتقد يعني بسبب حاجة الأستاذ بيكر لأن يغادرنا، فسنفتح النقاش الآن لمدة 5 إلى 10 دقائق لكي يعني إذا كان لديكم أي تساؤلات أو استفسارات أو اقتراحات لما تقدم به السيد بيكر في الدراسة، وهل ترون أن هذه التوصيات التي وضعها لنا قابلة للتطبيق أم أن لدي هناك بعض الصعوبات التي ممكن أن تواجه هذه التوصيات؟ المجال مفتوح للمداخلة. تفضلوا. طبعا السيد المدير العام في الأخير نأخذ ملاحظاته يعني. تفضل أستاذ حداد، تفضل. Thank you very much. شكرا. السلام عليكم جميعا. أولا أشكر المتحدثين على مداخلاتهم القيمة. عندي بعض الاقتراحات والاستفسارات. سؤال دكتور رضا، في عرضك تطرقت إلى بعض الأشياء أو ردود الفعل من بعض المتدربين على أن بعض الردود الفعل كانت غير يعني راضين عنها unsatisfactory. كان سؤالي بس فقط هل تم الرجوع إلى بعض، إذا كانت يعني الأسماء مخفية، هل تم الرجوع إلى بعض الأشخاص هذه للتبين من ما هي النقاط التي هم غير راضين عنها علشان تعديلها وتصحيحها. سعادة المدير أو رئيس الاتحاد اتحاد الإذاعات العرب تكلم عن موضوع التعليم في الجامعات وأنه لا يتماشى مع متطلبات ومخرجات السوق. فكم بعض الاقتراحات أن يتم التنسيق ما بين اتحاد الاتصالات والأكاديمية مع بعض الجامعات المحلية لتحديد المسارات المهمة في الجامعات والنظر في تغيير نمط التدريس في هذه الجامعات، والإضافة إلى ذلك توفير مثلا ما يسمى الأون جوب تريننج علشان مخرجات الجامعات تناسب متطلبات سوق العمل. حاجة واحدة أخرى كذلك حبيت أذكرها اللي هي متعلق بتقييم احتياجات التدريب Training Needs Analysis. يعني يمكن الأكاديمية ومن الاتحاد النظر في يعني تحديد احتياجات التدريب لكي تطابق ما تقدمه الأكاديمية نفسها. يعني يتم عمل عملية تقييم حسب طبعا المؤسسات التي تحتاجها لكي يتم تقديم البرامج التي تساعد على تلبية هذه الإشارات. كان مجرد بعض الملاحظات وليست كانت أسئلة. شكرا سعادة الرئيس. شكرا لك. أنا أقترح عليك دكتور رضا أن تؤجل الرد، لأن حتى إذا كان يعني فرصة للسيد بيكر معنا يجيب إذا كان لديك أي تعليق. سيد بيكر تفضل. I was interested in your first point about the connection between the universities and what the actual organizations require. There is a limited model for this in the UK,
where most young journalists now come through journalism courses at universities. Individual training schemes by companies do not exist anymore. And some journalism courses, not all, have a formal relationship with the main training body in the UK, which is a National Council for Journalism Training, where the council accredits the course, and that means that the course is delivering the skills, the knowledge, the experience that will be required of the individuals when they graduate and go into the workplace. So there is a sort of precedent there, I think, for what you had in mind maybe when you made your suggestions, and I think that could very valuably be explored. Thank you. Okay. في سؤال ثاني. أنا عندي سؤال ولكن للسيد بيكر، ولكن أجله لما بعد. المهندس باسل عفوا. المدير العام في الأخير الآن. تفضل طيب المهندس عبد الرحيم. لا ما فقط جوناثان ليفينج، عشان كده حبيت اولا بالنسبه يعني جنرال التقييم اللي ان شاء الله والتوصيات اللي جات من عندكم ان شاء الله سننفذها ان شاء الله، ليس 100% ولكن سننفذ اغلبها. مثلا تقييم احنا نرى انه سنه او سنتين صعب، كل 3 سنوات ربما يكون انسب في هذا الاطار. ثانيا بالنسبه للاستاف، متفق معك انه الاستاف مضغوط، وكان عندنا الرغبه انه يعني نتوسع في الاستاف، لكن الكوفيد خلانا انه ناخر هذه الخطوه. الان مستعدين، لكن بشرط، الشرط الاساسي انه هو زياده عدد الدورات. يعني الدورات مربوط بانه هناك في رغبه كثيره الان بعد الكوفيد من هيئاتنا ومن جهات كثيره انه للتدريب، تدريب ليس فقط في الاكاديميه ولكن التدريب الان كانتري كورسز اللي مطلوبه. ففي هذا الاطار احنا ان شاء الله في المجلس الاستشاري سنناقش هذه العمليه، سنربط عمليه التوسع في الستاف للاكاديميه مع زياده النشاط في الاكاديميه، لانه عايزين اول حاجه الفتره اللي خسرناها في الكوفيد نسترجعها الى حد ما، وكذلك انه نشوف امكانيات. تكلم الدكتور رضا وجوناثان بيكر about عمليه الكورسات الطويله والاعتراف بها، سنعمل على هذا الجانب. احنا نتكلم بصراحه حتى الاكاديميه من ناحيه مكان ليست كافيه لانجاز تطور اكبر، وبالتالي عندنا مشروع جديد بالغرب من الاتحاد ان شاء الله سنوفر مساحات اضافيه بالنسبه للاكاديميه حتى نشتغل على عمليه الدورات الطويله الامد. ربما انا هذا شعوري انه عمليه الاعتراف من الجامعات الان حتكون اخف، خاصه بعد فتره الكوفيد واستخدام الاونلاين بكثافه، فالان بدات نوعا ما تكون مقبوله، ولكن هذا جهد لازم يكون بول في الاكاديميه في هذا الجانب. احنا متاكدين انه هذا يعني التطور المستقبلي بالنسبه للاكاديميه تدريب اكثر، تعليم اكثر ان شاء الله. ولم تتطرقوا لحاجه احنا حابين انه يعني نسعى عليها، هي انه الان التدريب مجاني يعني لحد كبير، ولكن احنا ناويين ان شاء الله توجه لانه نعتمد على التمويل الذاتي، انه التدريب كذلك يكون بمقابل مش لاعضائنا ولكن لكل الجهات الخارجيه في هذا الاطار. شكرا. شكرا المهندس عبد الرحيم، شكرا على تأييد كثير من التوصيات التي قام بها الخبيرين. Mr. Baker, if you allow me, I will address this question to you before you leave. You're suggesting that the Academy abandons the leadership and human resources courses. Does that include also the management courses, whereby you will need to train the managers on some aspects
of, let's say, mixed environments where you need to have a background of technical background and management background together, because that is also a need that is arising now among several organizations. Thank you. I think the distinction we made there was between whether skills were specific to the audiovisual sector or whether they were just general to all large corporations. So I would include management training in that, unless it was made directly related to a news or a broadcast environment. So if you wanted to run a course, for example, about leading a news team, or developing a verification process or something like that, that seems to me to fall very much within the scope of the academy if it chooses to pursue that. But general skills around human resources, management, finance, it seems to me those are common skills, and if organizations require training in that, there are other places they can go to. Because, as I said at the beginning, a lot of the thrust of our report is about focusing on, there's a limited amount of courses the Academy can deliver, so it needs to focus on the ones that are really important. Okay. Do you have one more, it's time for one more question, Mr. Baker? 2 minutes? Do you have some? Yeah. Okay, one more question. Engineer Basil, مهندس باسل تفضل. أعتقد أنه لدينا الكثير ما نتعلمه من التقرير اللي قدمه السيد جوناثان، ولكن لدينا منصتين للتدريب، فخلال ال5 سنوات كانوا يعني متسايرات بجانب بعض مع المشاكل اللي انت ذكرناها مثل التي حدثت في سوريا، ولكن كان جزء من التدريب يتم من خلال هذيك المنصة. فهل اطلعت على دورات تلك المنصة وربما وجدت بعض الأسئلة التي كنت أبحث عنها في التقرير وتكون تكملتها موجود في الجانب الآخر من المنصة التدريب خلال مركز التدريب العربي. كذلك سؤال ثاني، to understand me, like I can switch to English if you'd like. لا هو كان يسأل أنت تقصد الكورسات اللي كانت تقدم في مركز التدريب في دمشق. The second question is about online training for certified engineering fundamentals or journalist fundamentals. Do you think the academy should go into that path or maintain its focus on the medium level and high or advanced level training? The answer to your first question is no, we had no assessment of the operation in Damascus, only the one here in Tunis. If I understood your second question, was it about the balance between the new and the traditional values? Is that what the... Is that... Yeah, in a way it could be that way, or it could be that, you know, the newcomers, we had, so we can make room for newcomers. Yeah. We do engineering fundamentals, journalism fundamentals, online, and get to be certified with exams and so on. I think this goes to the point I made earlier on about the range of activity, because the audiovisual sector is large and has a wide range of skills, and the resource is limited. So I think in a way it is up to Dr. Rida and the member organizations to decide which is basically to prioritize, which is the most important. And if you have a new technology coming on stream, which a lot of organizations are using, then maybe for a year or 2 years, you concentrate on delivering help in that area. And then maybe in the third year, it's gone, or it's something else is required. So flexibility and responsiveness are very important here in a sector which is changing so much. But I think this would be one of the benefits of a closer and more dynamic relationship between the academy and the organizations,
so that the Academy would be in a better place to judge what is a priority and what is not at any given time. I hope that answers your question, but I'm not sure it does. اوكي شكرا جزيلا. يعني نكتفي الان بالنقاش، وممكن نستكمل المزيد من النقاش في الجلسه القادمه بعد الاستراحه. الان لدينا 5 دقائق قبل الاستراحه، ممكن ان نخصصها لكلمه من الشركاء مع الاكاديميه، او نؤجلها لما بعد الاستراحه. نستمر. اي ما تكفي، نأجل. إذا نرفع الجلسة الآن لمدة ربع ساعة كاستراحة قهوة، ثم نعود للاجتماع الساعة 12:15. أي 12:15 إن شاء الله. أي 12:15. شكرا.
2, 2. 2, 1, 2. Deux, deux, un, test.
2. C, test 1, 2, test 1 2 1 2. ما نعرفش ما خطيناه نتابع 1 2 سي تيست سدناه. الله يرحم الوالدين. تيست 1 سي تسمع داخل فازمك تسمعها لداخل وكاو هناك تسمعها 2 مش من تصل هناك هذاك من المثال.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرجو من الأخوات والإخوة الجلوس لكي نبدأ الجلسة. أي حسن يبني نخلي المشاهدات الآن. أيوة. نبدأ إن شاء الله. الفقرة التالية في الندوة الآن هي كلمات مختصرة من شركاء الأكاديمية الذين شاركوا بشكل مهم وأساسي في نشاطات الأكاديمية ولهم الفضل في ذلك. سنعطي الكلمة لكل من المتحدثين من الشركاء 3 دقائق تقريبا لكي يتحدث لنا. ونبدأ بالسيدة ناتالي لابورديت مديرة أكاديمية اتحاد الإذاعات الأوروبية. ناتالي, you have the floor. Non, c'est en anglais, s'il vous plaît. Chers amis, start in French. Dear friends, so Mr. President and Mr. Director General and Dr. Riyad and Dr. Rida, I will have 3 words, 3 concepts to share with you. It's about sorority, it's about talents, and it's about brand. So first about sorority. The ASBU and the EBU are sister organizations. So the ASBU Academy and the EBU Academy are sister organizations. EBU Academy was from the start, the initial thinking, a warm support of ASBU Academy. The willingness and commitment showed by ASBU to create an academy showed the recognition of learning and training as an engine for the ASBU community. Why do we need such an engine and such a driver?
because learning skills is the only way to create value and to innovate. So my second point is about talents. At times when the audiovisual market moves very fast, where traditional broadcasting performs in such different ways, in the way we produce content, we distribute content, we have to take care of our staff, as the president said this morning, and we have to care for our talents. They will be the ones that will innovate and make good news on TikTok, mobile journalism, and use archives in the best way and in the creative way. This is why, as we are sharing the same values, ABU Academy positions itself as a faithful partner of ASBU Academy. So what does it mean? I selected the best courses, the best faculty member, the more topical issues and themes, and the most important skills for broadcast professionals. So together we organized 19 masterclasses, 2 in 2017, 3 in 2018, 4 in 2019. 2020 was an interesting year. We all moved online, and that was a game changer. We had a more diverse and appropriate participation. So we did 2 e-masterclasses in 2020, 4 in 2021, and already 4 in 2022, and we are already in June. Topics such as constructive journalism, data journalism, digital news gathering, live IP, AI and news were a good success. The partnership has been both fruitful and excellent. Open discussion, dialogue, trust allowed us to build each year and year after a solid partnership. So my third point is about the brand. ASBU Academy managed over the 5 past years to build a solid reputation of quality training, and therefore to build a brand. I am happy and proud to have contributed to this success of ASBU Academy. The ASBU community, all of you, you deserve and need a real ambition in upskilling and reskilling. ASBU needs and deserves an influential power in learning. So today I want to pay tribute to Dr. Rida Najjar and his fantastic team, Dalila, Dr. Anan, and the rest of the team, and also the co-trainers. I had the pleasure to meet Walid later this morning. And I think this celebration, and thank you, the Director General, for this today, is an acknowledgement of the energy, of the work, and the great results achieved by ASBU Academy. So thank you for your friendly partnership, and I want to congratulate all of you for great work. شكرا جزيلا سيدة لابورديت. وأعجبني من النقطة الأخيرة التي تفضلت بها، وهي مسألة أن الأكاديمية أنشأت علامة براند، وهذا أظن أنه سيكون مهم جدا في مستقبل الأكاديمية. الآن أعطي الكلمة للمهندسة وردة الأمير، مسؤولة البرامج بالمكتب الإقليمي لاتحاد الاتصالات الدولية. أستاذة مهندسة وردة تفضلي. رودة، يعني الاثنين يعني اسمع على مسمى. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد مدير العام لاتحاد إذاعات الدول العربية المهندس عبد الرحيم سليمان، السيد رئيس اتحاد إذاعات الدول العربية السيد محمد فهد الحارثي، والسيد رئيس المجلس الاستشاري السيد رياض نجم، السادة أعضاء المجلس الاستشاري السيدات والسادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة أود بداية أو بالنيابة عن الاتحاد الدولي للاتصالات وبالأصالة عن نفسي أن أشكر اتحاد إذاعات الدول العربية على دعوته الكريمة لنا للمشاركة في الاحتفالية بمناسبة مرور 5 سنوات على تأسيس أكاديمية الاتحاد التدريب الإعلامي، والتي ساهمت من خلالها في تنمية وبناء قدرات الكفاءات العربية في المجال السمعي والبصري. طبعا اتحاد إذاعات الدول العربية هو واحد من أعضاء
الاتحاد الدولي للاتصالات في القطاعات الثلاث له، ونحن نتشرف بالتعاون معه، وتشرفنا تحديدا في المكتب الإقليمي العربي للاتحاد الدولي للاتصالات بالتعاون والشراكة مع الأكاديمية في عدد من الدورات فيما يتعلق بالتكنولوجيا والأمن السيبراني وأمن البيانات، وندعو إلى استمرار هذا التعاون في ظل التحولات الرقمية المتسارعة والتقارب بين الخدمات الرقمية بما فيها تلك المتعلقة بخدمات الإذاعة والتلفزيون والمجال السمعي البصري بما فيه مصلحة الدول العربية. من هذا الموقع أود أن أكرر دعمنا المستمر لأنشطة الأسبو وأكاديميته من أجل بناء الكفاءات والقدرات التي تصب في رفع مستوى كوادر المؤسسات الوطنية العربية، ولا سيما في مجال تكنولوجيا المعلومات والاتصالات. أختم كلمتي هذه بالشكر مرة ثانية لكم جميعا، متمنية للأكاديمية كل التقدم والازدهار، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا للمهندسة رودا الأمير. الآن الكلمة للسيدة دولفين ويبو، مديرة العلاقات الدولية في إينا، مؤسسة الأرشيف السمعي البصري الفرنسية. You have the floor. Yes, Delphine. Thank you very Yes, much. thank you. Dear President, dear Director General of the ISBU, dear Rida, Director of the ISBU Academy, INA, the French National Audiovisual Institute, have been requested to join the ISBU Academy Consultative Council from its creation in 2017, considering the close relationship between both organizations, INA's experience in implementing training activities, as well as our experience in the preservation, management, and promotion of audiovisual, French audiovisual heritage. This partnership was also considering as well the increasing needs within ISBU members organization regarding the management and preservation of their audiovisual heritage. So ASBU, together with INA, delivered comprehensive training programs on audiovisual archiving over the last year, with the aim of reinforcing professional capacities. And I really think it is here the strength of ISBU Academy, forcing an intervention in pairs, one trainer from INA and one trainer from Tunisia, having as a consequence the empowerment not only of the trainees, but also of the trainers. For the last 5 years, ISBU Academy has done an amazing work, considering the number of training courses implemented and the results, as you have seen before, the results of the evaluation of the trainees. There are, of course, always improvement which has to be done, as for any of our organizations, defining long-term strategy, adapting constantly the content of the training to the needs of the members, reinforcing the capacities, tools of the team to face the increasing demands. But the results are already visible and are impressive. So INA will be honored to work with ISBU Academy on the next steps of its development, starting in 2023 with the implementation of new training courses on documentaries production. Thank you again to ISBU, to Mr. Rida Najjar, and to all the team of ISBU Academy for trusting INA as a knowledge partner. So happy anniversary, happy 5th anniversary, and let's go together to the 10th anniversary. Thank you very much. شكرا للسيدة دلفين من إينا. الكلمة الآن للسيدة أرميل كاني، مديرة HBS Broadcast Academy.
You have the floor, please. Good morning, everybody. Dear President, of the ASBU, dear Director, as well as dear delegates, Mr. Rida, thank you so much for having us here. We're very honored to be part of this conference. Since 2019, the Broadcast Academy and ASBU have teamed up to create a broadcasting legacy in the region by offering training in live sports broadcasting. That's our speciality. Our background is organizing all the host broadcasts for the World Cups, as well as now Roland Garros, as well as the Rugby World Cup and the French League. Thanks to the excellent work that was done by my predecessor, Mrs. Ekta Yutun, as well as Dr. Rida Najjar and all his team, I think we've had a very successful partnership in demonstrating that the successful implementation of a cross-country cooperation. In the last 3 years, we have delivered a variety of trainings, live sports directing trainings, as well as online commentary training, as well as the online sports storytelling course. All of these times, either in English or in Arabic, to be sure that we can accommodate a massive number of trainees. I think what it's proved us is that we can promote the standards that we have for a World Cup in every country that we end up working with. How can we explain to trainees across the countries of ASBU, but as well as in Europe, how we can be sure that our editorial skills, our storytelling is applied to the most number of trainees, and above their technical skills, they can still learn how to show the game, might it be for football, but as well for tennis, in the most appropriate way to attract more spectators, and then on the long term, there will be financial revenues associated to it. Under the Broadcast Academy as well, there's an objective to promote diversity as well as widen the talent pool around the world. To do this, we have identified during the live directing course, which happened in Tunis, 2 candidates. There was, first of all, I will try and not torture her name, Refa Ahmaid, which is part of the Palestinian Sport Television, as well as Josephine Mangfoutala. They were both taking part in that live directing course, and then they got the opportunity to go to the IBC in Amsterdam, join the Broadcast Academy courses, as well as get to network with lots of professionals from around the world. I think that's one of the way forwards that we want to look at. How can we train people in your territories, but also how can we bring diversity? How can we guarantee that more women and younger people, students, get most chances as possible to work in your region, but as well maybe export their talents overseas? Thank you again to the ASBU Academy for all your support, for this great collaboration. We are very positive that it will go on and that at least for the next 5 years, we'll be here to support you and offer new trainings, might it be online or might it be face-to-face, in French, English, and Arabic. I had a talk with John Watts, which is one of the directors of the World Cup. He's the one who did the training here for the live directing. And we talked on the phone yesterday as I was coming to Tunis. And he said, I said to him, I'm in Tunis, remember the ASBU training? And he still says it's one of the best trainings that he had because of the welcome that he got from the ASBU Academy, as well as the infrastructures that you have here. But also because he felt that he learned from the trainees as much as they learned from him. And that's what's important, is that, as you said, trainees learned between each other. But of course, the trainers, they do learn from the trainees as well. They keep on top of things and they get to question themselves a bit. So moving forward, we hope that we'll keep on going and exchanging together to make everybody grow. Thank you so much for your time. شكرا جزيلا سيدة أرميل. المتحدث الأخير من الشركاء سيد ميك سلوتر، وهو مدير بيوند برودكاستينج. واعتذر منك سيد سلوتر لأن تكون آخر المتحدثين، ولكن الأولوية دائما للسيدات. Thank you. تفضل. ASBU friends, congratulations.
5 commendable years, most commendable, which have brought you such extraordinary demand and success. But they've also set you a problem. How do you top 5 years in the next 5 years? Hard demands. Beyond Broadcasting are very pleased to have joined you in your journey to date and in the future. Our experience of working with you has been extremely positive. Your capacity for organisation, administration, maintaining professional standards has been exemplary, and the ability to manage partnerships and bring people together equally impressive and plain to see, not least in this room. And we've also been pleased that our eagerness in making sessions interactive has been matched by your support, and which we thank you for. Clearly, there's always a need to update skills of members of staff from our member organisations, and in this regard, we recognise it's a challenge to make sure that the right people, individuals, participate in the ASBU training programme, and that training itself continues to stay relevant, as we've already heard. Moving forwards, we feel that ASBU Academy can play a really significant role in guiding and supporting member organisations in dealing with the kind of constant editorial change and challenges we have to live with. To quote from your own documentation, you say the media chain is being disrupted at all its links. The challenge of that disruption, that very different revolution, requires very different approaches, not just in terms of practical skills, however critical they are, but also in terms of attitudes and editorial leadership. ASBU partners are very likely to be asking themselves the sort of searching questions to ensure they can take on challenges and can win or retain their audiences. They'll be asking about editorial strategy, about editorial offerings, about their editorial working practices, about their fundamental organizational structure. And answering such questions requires agility, bravery, and leadership. And these talents don't always come naturally to broadcast organizations. So we see great potential for ASBU to continue providing support to senior editors and managers in creating the best kinds of editorial working cultures that really generate creative environments, and to provide the broadcast managers with leadership skills that give the seniors the ability to navigate these difficult waters that we are currently in, media waters, with confidence and courage, recognizing what audiences need and in what form, and the strategic process of getting there. So let me conclude once more by saying Beyond Broadcasting are very grateful to be invited, grateful to have been part of your journey, and wish you every success in the next 5 years. Thank you. شكرا للسيد ميك على كلمته. أود أن أتقدم بالشكر للخمس متحدثين الشركاء الذين ساهموا في عمل الأكاديمية خلال ال5 سنوات الماضية، وكانوا جزءا من النجاح الذي حققته الأكاديمية. وإن شاء الله تستمر هذه الشراكات والتعاون بين الأكاديمية وهذه المؤسسات التدريبية والتأهيلية في مجال السمع البصري. الشكر الجزيل لهم. الآن ننتقل للفقرة التالية في الندوة، وهي تقديم يقوم به الخبير الثاني الذي قام بالدراسة المستقلة، المهندس حسن السيد حسن، مدير عام شركة ماستر ميديا. سوف يستكمل ما بدأ به السيد جوناثان بيكر ويعطينا المزيد من النتائج لهذه الدراسة والتوصيات بشكل عام. مهندس حسن، لو تأخذ مثلا 20 دقيقة أو 25 بالكثير، ونخصص الباقي من الوقت للنقاش الدراسة التي تقدمت فيها. مهندس حسن تفضل. شكرا دكتور رياض. سعادة رئيس الاتحاد، حضرة المدير العام مهندس عبد الرحيم سليمان، حضرات رؤساء وممثلي الهيئات الأعضاء، دكتور رياض، دكتور رضا، الحضور الكرام، مساء الخير، تحية لكم جميعا. يسعدني أن أقف هنا بعد 5 سنوات مثل ما ذكر الدكتور رضا. من 5 سنوات 2016 تشرفت بالعمل مع الدكتور رضا على دراسة الجدوى الأكاديمية، ويشرفني أن بعد 5 سنوات
أشاهد نتيجة العمل. أشكر المهندس عبد الرحيم والدكتور رضا على الطلب مني بالتعاون مع جوناثان لعمل التقييم الخارجي لمسيرة ال5 سنوات الأكاديمية. سأقدم الآن تكملة لما ذكره جوناثان، جزئين من التقييم: التسويق والتواصل والإمكانات التجارية لم يذكرها جوناثان بتفصيل، ثم أعيد كافة التوصيات، اللائحة بكافة التوصيات التي نقترحها لمستقبل الأكاديمية. بالنسبة للتسويق والتواصل، حاليا مع الهيئات الأعضاء بالأكاديمية تجري الاتصالات عبر الإدارات العليا. التواصل يحصل من الأكاديمية عبر مكتب حضرة المدير العام لرؤساء الهيئات، ثم داخل الهيئات يتم التواصل للأشخاص المناسبين. نعتقد أن هذه الوسيلة ليست فعالة بالشكل الكافي. نعتقد أن التواصل يجب أن يكون مباشر أكثر من الأكاديمية مباشرة مع الأشخاص المناسبين المسؤولين داخل الهيئات. نقترح، سنذكر ذلك لاحقا، أيضا أن يكون في الأكاديمية شخص مسؤول عن إدارة العملاء client management، وفي الهيئات أيضا يتم تحديد شخص واحد، نقطة اتصال واحدة single point of contact للتحدث مع الأكاديمية، بدلا عن الطريقة الحالية صعودا إلى رؤساء الهيئات أو الإدارة العليا للاتحاد بالاتجاه الآخر. التسويق المباشر، نعتقد أن أعضاء الاتحاد سيبقون هم الأعضاء الزبائن العملاء الأكاديمية الأساسيين، ولكن نعتقد أنه في احتمال، في إمكانيات كبيرة لعملاء من خارج الاتحاد، وهؤلاء العملاء يحتاجون إلى وسيلة اتصال مختلفة عن الطريقة الحالية، مثل أي مؤسسة خدمات يجب يكون فيهم مبيعات أو تطوير أعمال، يتواصلون مع العملاء المحتملين، يقترحون الخدمات التي تقدمها الأكاديمية من دورات، والتواصل معهم يجب أن يكون التواصل نشط أكتف أكثر من ما هو حاليا رياكتيف أو غير نشط. الرسائل الإخبارية، الفيسبوك، الإعلانات الويب، ممكن هذه تكون ملائمة للأفراد، فنحن في الهيئات في المؤسسات الأخرى، وكمان نعتقد أن بعض الأفراد يحتاجون إلى تدريب، ونشجع أن الأكاديمية تتواصل مع الأفراد ممكن يطلبوا تدريب في الأكاديمية. اقترحنا زيادة عدد الموظفين في الأكاديمية. أحد البروفايلز، أحد الوظائف اللي نقترح إضافتها هو الشخص اللي ممكن بالأول فترة يكون مدير مبيعات، تطوير أعمال، وكذلك في نفس الوقت هو الذي يقوم بالخدمة العملاء. حاليا لا نجد أنه الأكاديمية موجودة ببعض الأماكن للتسويق، مثل المجلات المعروفة بالمنطقة سواء باللغة الإنجليزية أو بالعربية، مثل بودكاست أو ديجيتال ستوديو، واللي الاتحاد له علاقة معها. فنقدر أنه يكون التسويق لدورات الاتحاد، دورات الأكاديمية، عبر هذه المجلات. المعارض المهنية، مثلا الاتحاد يشارك في معارض دولية وإقليمية مثل كابسات وغيرها، ولكن الأكاديمية غير موجودة هناك. فنقترح ممثلين عن الأكاديمية أو ترويج لنشاطات الأكاديمية بالتعاون مع الترويج لنشاطات الاتحاد الأخرى، لأن هذه الأماكن، الأقسام الأخرى بالاتحاد، الجمهور المستهدف هو نفسه جمهور الأكاديمية. نقترح أنه أي نشاط للاتحاد يكون الأكاديمية إضافة تسويق للأكاديمية في هذه النشاطات. الوسائط الرقمية والاجتماعية، حاليا الموقع في عندنا asbuacademy.net، في عندنا asbuacademy.online، وفي مخصصة للأكاديمية 2، وكذلك
موقع الاتحاد asbu.net. انا اعتقد انه هذا بيعمل يعني confusion للمتلقي اللي بده يبحث عن المعلومه. نقترح توحيد كل معلومات الاكاديميه بasbu.academy.net. اذا احد الاشخاص دخل الى موقع الاتحاد الاساسي، صفحه توجيهيه فورورد للموقع الاسبو اكاديمي حتى يكون كل المضمون في مكان واحد. لاحظنا انه المشاركه على منصات التواصل الاجتماعي منخفضه جدا. على الفيسبوك بعتقد حوالي 2200 فولوور، تويتر 50 او 56، يوتيوب الفيديو معدل مشاهدات الفيديو حتى بعد الفيديوهات اللي من عده سنوات موجوده معدل 30 مشاهده، وهو عدد قليل جدا. نعرف انه الهدف الجمهور المستهدف هو الهيئات الاعضاء بالاتحاد، لكن هذا لا يمنع انه يكون تنشيط المنصات التواصل الاجتماعي للوصول الى الاشخاص داخل الهيئات الاعضاء المؤسسات الاخرى والافراد. ويعني نشجع انه الاكاديميه تطلب من المدربين والمتدربين اي الاشخاص يعني يتعاملون معها ان يتابعوا مواقع التواصل الاجتماعي، وايضا يكون في تحديث اكثر وتواصل اكثر عبر هذه المنصات وليس فقط كل عده اسابيع. ايضا منصات التواصل الاجتماعي نعرف انه سواء يوتيوب او فيسبوك او غيرها لا يسمحون بالوصول للمنشورات الا اذا تم دفع اعلانات، ولكن الجيد في الموضوع ان هذه الاعلانات على المواقع يعني ليست مكلفه جدا، بضعه عشرات من الدولارات او المئات تصل الى جمهور مستهدف كبير. نشجع انه ميزانيه ولو قليله للتسويق عبر هذه المنصات. الامكانات التجاريه نفصلها على المدى القصير والمتوسط، يعني للسنتين القادمتين. نقترح توسيع عمل نطاق الاكاديميه للوصول الى زبائن او عملاء اكثر، لاضافه عدد اكبر من الدورات. كما ذكر سابقا بحاجه الى موارد بشريه اضافيه تم ذكرها، نعتقد حوالي 4 اشخاص بحاجه لهم الاكاديميه لتوسيع نشاطها. كما قال المهندس عبد الرحيم، طبعا لازم يكون الانتاجيه اكبر لزياده عدد الاشخاص. ممكن الامكانات التجاريه ان يكون زياده الدورات للاعضاء الاتحاد، زياده على الحصه اللي موجوده ضمن اشتراكاتهم، تشجيعهم على اضافات. نعتقد انه بعض الهيئات مثل المملكه العربيه السعوديه وعمان طلبوا دورات اضافيه، ونتمنى ان تشجيع الاعضاء على ذلك بسبب ممكن تعارض بين الحصص اعضاء الاتحاد والعملاء التجاريين غير الاعضاء. ممكن بعض الدورات تعطى فقط للعملاء الخارجيين اذا كان في سبب ذلك تضارب بعدد الحصص او المقاعد في الدورات، وكذلك كما ذكرنا الترحيب بالمستقلين وليس فقط بالمؤسسات. نقترح شراكات مع تدريب مؤسسات تدريب معتمده. بعض البرامج او التقنيات تحتاج الى شهادات معتمده accreditation مثل بالتقنيات سيسكو او بافيد او ابل او ادوبي. وهناك مؤسسات عندها الاكريديتد الترينرز المدربين المعتمدين من هذه المؤسسات العالميه. فبدلا من ان الاكاديميه تبدا من الاول، ممكن عقد شراكات مع هكذا مؤسسات، وهذا عبر نموذج revenue sharing تقاسم الايرادات. هذه المؤسسات سيكون لها فرصه الوصول الى اعضاء الاتحاد، والاتحاد بدل ما يبدا البروسيس الاكريديتيشن من الاول، الاعتماد ممكن يكون مباشره زياده العملاء خصوصا من الافراد، والتجاريا مربح للطرفين. تأجير مرافق الأكاديمية خاصة الاستوديو التلفزيوني والإذاعي، الاستعمال نسبيا قليل في لأسابيع طويلة خلال السنة غير مستخدمة، وتم تجهيزها بأحدث التقنيات، يعني كتلفزيونات إذاعية وتلفزيونية محترفة يمكن استعمالها
لتأجيرها لأي شخص يريد الإنتاج بتونس، أو سواء من أعضاء الاتحاد أو غيرهم، أو ممكن بطريقة سهلة بدون تعقيد الأمور. إذا تم إضافة شخص البروفايل هو تطوير المبيعات أو تطوير الأعمال، ممكن هذا الشخص يقوم بالتأجير عبر ريت كارد، عبر لائحة مبيعات. على المدى الطويل ذكرنا تم ذكرها بعدة من الزملاء سابقا. أول شيء ذكرنا الافتاح على مؤسسات القطاع الخاص والصناعات الأخرى المتصلة، الايفنتس، الفعاليات، الترفيه، الاي سي تي، الاتصالات والمعلومات، الاعلانات، السوشيال ميديا، وسائل التواصل الاجتماعي. في تشابك كثير بالمهارات بين هذه الصناعات المختلفه، فالدورات التي تقدمها الاكاديميه ممكن تكون مناسبه لصناعات اخرى وليست فقط لمؤسسات البث التلفزيوني والاذاعي. نعتقد انه تكون الاكاديميه يعني هيئه تجاريه يجب أن تكون عندها استقلالية أكثر. هيكل التنظيم لازم يجب أن يكون مختلفا ماليا، إداريا، ديناميكيا. لما تدخل إلى السوق العام لازم يجب أن يكون الهيكل التشغيلي والتنظيمي مختلف، ولكن هذا بحاجة لدراسة مفصلة. كما ذكر سعادة الرئيس، في لدينا مشكلة الجامعات بالعالم العربي، التعليم الأكاديمي أكثر من التعليم التطبيقي. والمهندس باسل سأل عن الوافدين الجدد الفريش ومقارنة بالمحترفين. ممكن الأكاديمية تستهدف الطرفين وتستطيع سد الفجوة بين مؤسسات التعليم العالي الإقليمية وما يتطلبه سوق العمل. ممكن كما ذكر مع كل التشالنج الموجود شهادات، سواء الشهادات الحضور أو السيرتيفيكت، الدبلومة، الشهادات الجامعية المعتمدة. طبعا هذا مثل قلنا ذات أسد بتونس في امور تنظيميه ريجولاتوري من مؤسسات من وزاره التعليم العالي. نقترح الغوص اكثر في هذه الامور، وممكن بعض هذه الشهادات تكون بالتعاون، بدل من ان تتحول الاكاديميه الى جامعه يكون شراكات مع جامعات اقليميه، محليه، دوليه، حتى تكون هذه الشهادات بالتعاون بين أكثر من مؤسسة، بدل من أن تكون الأكاديمية تبدأ كجامعة، والتي هي موضوع أعتقد صعب. سأقوم هنا بالكامل التوصيات، بعضها تم ذكرها من قبل زميلي جوناثان، لكن سأسرد كل التوصيات في تقريرنا بكافة المجالات. نقترح إجراء مراجعة للدورات المقدمة خلال السنوات الماضية. الهدف هو أن تكون الأكاديمية فوكس، يعني مركزة على ما هو مهم بالأصل للأعضاء والدورات الأكثر أهمية. كما قلنا حوالي 80 دورة أو عنوان تم تقديمها، بعضها لمرة واحدة فقط، فيجب أن يعني تجرى مراجعة لهذه الدورات، ما هي التي يجب إلغاؤها، ما التي يجب إعادتها أكثر من مرة. نعتقد أن إشراك الهيئات الأعضاء في تحديد الدورات مهم جدا. needs analysis تم ذكرها مسبقا، دراسات احتياجات التدريب داخل الهيئات. بعض الهيئات أعرف أنه لديها هذه الدراسات، فإذا كانت هذه الدراسات يتم تزويد الأكاديمية بها، ممكن الأكاديمية تعطي الدورات المناسبة للهيئات. تحدثنا عن إلغاء القيادة والموارد البشرية من المناهج، ولكن هنا أريد أن أوضح يمكن أن يتم عدم فهمها. ما ذكرناه هنا هو المواضيع العامة التي يمكن لأي مؤسسة، الHR، الفاينانس، ولكن إذا كانت هذه الدورة متخصصة بالإعلام
بالفاينانس، بالتغطيه الانتاج البرامج، اذا تم ذكر اداره الموارد البشريه في غرفه اخبار يجب ان تكون موجوده. وكذلك التوضيح انه لا نقصد ان القيادات في المؤسسات ليست بحاجه للتدريب، مع الاحترام للجميع. كل الاشخاص من ادنى المستويات الهيكليه للقيادات العليا في المؤسسات بحاجه لتدريب وتطوير. ونعتقد ان الميدل سينيور مانجمنت، الادارات المتوسطه والعليا، بحاجه ايضا لتدريب على الاستراتيجيه، على الاداره، على الديجيتايزيشن، التطوير الرقمي. واعتقد ان الاي بي يو اكاديمي عندها بعض البرامج لذلك، فاقترح مراجعه ذلك. هل نفس البرامج ممكن التعاون مع الاي بي يو او غيرها في هذا المجال؟ تدريب المدربين نعتقد انه مهم جدا، ابقاء على هذا التدريب. تم ذكر المدربين المحليين او الاقليميين من العرب، فاعتقد ان هذا البرنامج مفيد لزياده عدد المدربين من المنطقه العربيه. كما ذكرنا معدل تواتر او تكرار الدورات، بعضها يمكن للمواضيع الآنية الهوت توبكس التي طلب عليها في الفترة الحالية، ممكن إعادتها أكثر من مرة في السنة، ليس بالضرورة أن تعاد مرة بالسنة. تدريب متقدم في بعض الدورات لاحظنا أنه في مستوى أول مستوى ثاني، ممكن هذا الأمر يكون على مواضيع مختلفة، ليس فقط على مواضيع محددة، يعني beginner وادفانس. إذا كانت دورات سهلة عبر الإنترنت لما لا، ليس بالضرورة يكون كله حضوريا. الرغبة حوالي 75% تكون حضوريا ونوافق على ذلك. مراجعة التدريب أثناء الجائحة لتحديد أي الدورات أفضل، ممكن تكون أفضل وممكن تكون مناسبة لعدد أكبر من الأشخاص إذا كانت أونلاين، وإذا لا يؤثر على قيمة الدورة. المحافظة على النهج الأكاديمي البيداغوجي السليم للأكاديمية، ولاحظنا حضرنا أحد الدورات وشاهدنا كيف الفريق الأكاديمية والدكتور رضا يتابعون بالتفصيل ومصممون على الأعلى مستوى من النهج الأكاديمي التربوي. وحدات التعلم الإلكتروني الإي ليرنينج أو إي ترينينج، هناك 10 دورات موجودة على المنصة نقترح، لكن حضورها منخفض نسبيا. كما عرفنا أنه طريقة تطوير أي موديول أو دورة على هالمنصة تأخذ وقت طويل لحد 6 أشهر. أنا أعتقد أنه يجب إعادة النظر في هذا الأمر لجعلها أسرع ولزيادة عدد الدورات أو البرامج وجذب جمهور أكثر إليها. ذكرنا إعادة استطلاع آراء الهيئات الأعضاء كل عام أو عامين. المهندس عبد الرحيم بيقول كل 3 سنوات، فكل ما كان أسرع more frequent كل ما كان أفضل. نقترح منح أكاديمية التصرف لبعض الدفع إذا دعت الحاجة إلى ذلك. حاليا تدفع الأكاديمية ريت يومية، يعني مبلغ محدد لكل يوم تدريب. بعض الأكاديميات الأخرى الشبيهة جنرس أكثر، تدفع أكثر على أيام السفر أو أيام التحضير. فإذا كان هذا الأمر ضروريا لتحسين الدورة أو للإتيان بمدربين أفضل، فنقترح أنه يكون عندها شوية حرية التصرف الأكاديمية في ذلك. المدربين في جهد انه يكون افضل مدربين، ولكن في نفس الوقت نقترح انه مش اذا مدرب عمل دوره يجب ان يكون هو شخص للمره الثانيه، يجب تاكيد ان المدربين اب تو ديت، على درايه كامله بكل التطورات، خاصه بالمواضيع التي تتغير بسرعه. الاستمرار بالبحث عن مدربين باللغه العربيه. اقترحنا الموظفين اضافيين، اقترحنا مساعد تقني. ما شاء الله العربي وان مان شو بيعمل عشرات الوظائف بنفس الوقت. اذا زادت الدورات
ما في شك بحاجه لشخص ثاني على الاقل. التعلم الالكتروني الاي ليرنينج او الاي تريننج بحاجه ل اكثر جهد لزياده عدد الدورات ولسرعه انتاج الدورات على المنصه. مدير التسويق او الاتصالات والخدمات العملاء دمجنا عده مسؤوليات في شخص واحد حتى لا نزيد العدد المقترح الاشخاص. اذا تم تعيين هذا الشخص راح يكون اساسي بالتواصل مع الهيئات الاعضاء مع العملاء الجدد سواء مؤسسات او افراد، كذلك مساعد اداري لازاحه بعض العبء عن الدكتور رضا والزملاء عن الامور الاداريه. مدير خدمات العملاء كما قلنا هو اساسي جدا لاي تطوير، حتى لو ما زاد عدد الدورات نعتقد ان هذا اساسي في تحسين العمل الاكاديمي بكل الاحوال. كما قلنا الاعلان عن النشاطات الاكاديميه، المنصات المطبوعه الرقميه، حضور الفعاليات المهنيه، المعارض والمؤتمرات، توحيد موقع الاكاديميه، تفعيل منصات التواصل الاجتماعي. كما قلنا منذ قليل توسيع نطاق العملاء، مزيد من الإيرادات من الأعضاء ومن غيرهم، عمل دورات لغير الأعضاء إذا كان ذلك ضروريا حتى لا يتعارض مع الالتزامات باتجاه أعضاء الاتحاد. ترحيب الأفراد المهنيين المستقلين، شراكات مع المؤسسات التدريب المعتمدة خصوصا بالأمور التقنية أو ما بعد الإنتاج والجرافيكس والإديتنج وغيرها، والتقنيات الاي بي وغيرها، وتأشير مرافق الأكاديمية. على المدى الطويل كما قلنا نموذج مستقل للأكاديمية من حيث نظام النموذج التشغيلي والتنظيمي والهيكل الإداري والمالي، والبحث بعمق أكثر عن التعليم العالي، الشهادات الدبلوم والشهادات المعتمدة. شكرا لكم. شكرا المهندس حسن على هذا التقديم لما تراه الدراسة لتطوير عمل الأكاديمية في ال5 سنوات القادمة وما بعدها. سنفتح النقاش الآن لكم كحضور لمناقشة الخبير المهندس حسن، وأيضا سيتحدث أيضا هو بالنيابة عن السيد بيكر الذي غادرنا. دعني أبدأ بملاحظة بسيطة على مسألة استخدام كلمة تجاري. طبعا الأكاديمية هي ليس يعني من الصعب أن نقول أنها ستصبح كيان تجاري، ولكنها ستقدم بعض خدماتها بمقابل، ويمكن التسمية الأفضل أن تكون كيان غير ربحي، ولكن بعض الخدمات التي تقدمها تكون بمقابل، لأنه في الأخير ما أدري المهندس عبد الرحيم يريد أن يحصل لدعم من الأكاديمية حتى تصبح كيان تجاري. هذا موضوع طبعا قد يكون في المستقبل، ولكن يعني ما أدري رأيك قبل أن نأخذ رأي الأستاذ رئيس الاتحاد ومدير عام الاتحاد، نأخذ رأيك كخبير في هذا المسمى. أنا أعتقد أنه ما في تناقض بين أن تكون غير ربحية. قلنا أنه أعضاء الاتحاد سيبقون هم الهدف، الجمهور المستهدف والعملاء الأساسيين، ولكن لا نرى أي تعارض أن يكون في تجاري كوميرشال بمعنى تجاري اوبريشن وتكون ربحيه. ما بنعتقد في تعارض. قلنا في بعض الاماكن لانه اعضاء الاتحاد عندهم حصص معينه من التدريب، ممكن يكون في بعض التعارض في بعض الاماكن، بس يمكن حلها كما قلنا ببعض بشكل هي فقط لغير الاعضاء حتى ما يكون في تناقض بالتسعير او بالحضور عدد المقاعد. بس بشكل عام لا اعتقد انه في تعارض بين ان تكون تبقى الهدف الاساسي تلبيه حاجات اعضاء الاتحاد، وكذلك تكون مؤسسه ربحيه تجاريه كوميرشال. شكرا. نفتح النقاش الان للمشاركين. نبدا بالاستاذنكم. تفضل.
لو تقدم بسم الله الرحمن الرحيم. إبراهيم البزعي، مدير عام الهيئة العامة للإذاعة والتلفزيون السودان. أنا استوعبت الكلام اللي اتخذته من الأستاذ حسن، وهو كما ذكر الدكتور يعني ميل كثير على ما يتراءى للناس بأنه عمل تجاري، شغل بتاع الأكاديمية وكذا. أول حاجة نحن محتاجين لأنه نضبط المسافة ما بين الأكاديمية وما بين التدريب، لأنه التركيبة ذات أكاديمية التدريب محتاجة نجيب فيها شوية، لأنه تضمن لنا المفهوم الفرق ما بين الأكاديمية وما بين العمل التدريبي. لو كنت المسؤول عن هذه الأكاديمية لعملت الآتي: إنه أنا أطلع من الغرف الموجودة في المباني بتاعت الأكاديمية وأطلع للدول الفئة الأعضاء. يعني ممكن أعمل رزنامة موازية، أنا أمشي أدرب الناس في أماكنهم، وفي نفس الوقت أفتح نافذة للإذاعات الخاصة للجامعات في الوطن العربي. كثير جدا من الجامعات كليات إعلام لا يفهمون أي شيء عن العمل الإعلامي كمهنية، يعني منها ياخذ جانب استثماري وجانب آخر استحقاق بالنسبة للدول الأعضاء، لأنك بتدرب أكبر عدد من العاملين. الطريقة الحالية هي عبارة عن كأنما زيارة أو سياحة إلى تونس أو سابقا إلى سوريا. ناس يتحنوا الفرص عشان يمشوا كان في المركز بتاع تونس أو يأتوا إلى هنا، فدي إشكالية. العمل اللي يكون مركزي هنا العمل الكبير، لكن التدريب الراتب يكون عندنا على أن تتكفل الهيئات باستحقاقات الإقامة وغيره. المهم هذا أمر يعني يستحق الناس يتناقشوا فيه، لأنه عايزين نشوف الأساتذة ديل هناك يكون عندنا في الدول بتاعتنا، أو نعمل شغل إقليمي، يعني مثلا السودان مع جيبوتي مع الصومال مع غيره، تكون في حزمة بتاع التدريب تستوعبون تحت رعاية هذه الأكاديمية. هذه نقطة. النقطة الأخرى هي استيعاب مدربين من هذه الدول. يعني نحن نشعر بأنه في محدودية، يعني الوطن العربي غني بالكوادر والخبراء وغيره، نحن محتاجين نشوف هذا لنصل في النهاية. وأنا أفتكر أنه ده الهدف المركزي والجوهري لهذه الأكاديمية وللأسبو، أن تكون هنالك هوية للإذاعات مرئية ومسموعة بالنسبة للدول العربية. إذا ما حققت هذا ما معنى أن يكون لدينا اتحاد. نحن ليست لدينا هوية على الأقل في حدها الأدنى. المشهد البصري والبصمة الصوتية تكون تحت رعاية، يعني ده المفروض الهدف الأسمى تحققه هذه الأكاديمية. وإلا بمشي واجي لكلامنا ذات إنه نجي نحن السياحة وإنفاق الوقت في، يعني لا يمكن أن تدرب إنسان في 7 يوم و4 يوم و5 يوم ونصها في الترحيلات وفي السفر وغيره. إذن خلاصة كلامي إنه افتكر إنه هذه الأكاديمية تنفتح على الناس جغرافيا وتنتشر أفقيا. نحن نرحب بها وينبغي كلنا نرحب بها، لأنه تساعدنا وتسهل لنا أمورنا كلها. أن تكون هناك علاقة شبه رأسية ما بين الأكاديمية والتدريب ومراكز التدريب في كل الإذاعات. النقطة الثانية. النقطة الثالثة استيعاب خبراء جدد بيدي الإشارة لأهمية الهوية بتاعتنا. شكرا جزيلا. شكرا لك أستاذ إبراهيم. أظن يعني جزء كبير مما تحدث به تقوم فعلا به الأكاديمية، يعني أظنها أيضا يعني بدون تجرد تجاوزنا مسألة السياحة.
الأكاديمية لا تقدم أي سياحة في تونس، ولكنها تقدم تدريب حسب ما وشاهدناه وشاهد به يعني المستقلون. أعطي الكلمة للمهندس عبد الرحيم سليمان مدير عام الاتحاد. تفضل المهندس عبد الرحيم. لا يعني جد محبط أنا، يعني كلام أستاذ إبراهيم البزعي. هذه الندوة اتعملت لتقييم عمل 5 سنوات، يعني في كل التقييم الموجود هذه كلمة سياحة لم تكن موجودة. ونحن لا نقبل أستاذ إبراهيم أنه اللي يتدرب عندنا أنه يجي للسياحة، لا يمكن. عندك وجهة نظر أنه نحن نذهب إلى الهيئات وندربها هناك، هذا جزء من عملنا نحن، هذا موجود. التدريب اللي موجود في الأكاديمية يشمل 4 ولا 5 أشياء. يعني أولا تدريب للدورات القصيرة اللي موجودة في الأكاديمية، وهي تنظم، وشفت نسب الرضا عنها. لا نتكلم فقط عن المتدربين، نتكلم عن هيئات، نتكلم كذلك عن المدربين. النسب كلها عالية. ممكن موجودين الآن مراكز التدريب العالمية كلها موجودين هنا وهم شركاء لنا، هذه النسب عالية جدا جدا. هذا التدريب أساس. التدريب الآخر ولم نقصر فيه أبدا هو التدريب في البلد، in country courses. كل ما طلب مننا، أي هيئة طلبت مننا هذا التدريب، إحنا ننجز هذا التدريب في الدول الأخرى. أعرف أنه في بعض الهيئات أنها كمسؤولين يعانوا من أنه يبعثوا متدربين إلى تونس عدد كبير، هذا أنا نقدره. لكن حتى التدريب اللي موجود في هذه الأكاديمية ليس موجود في أي حتة في العالم. إحنا كاتحاد نتحمل تكاليف إقامة المتدربين هنا عندنا في تونس، يعني ومجاني. فإذا كلمة سياحي شوية كانت قاسية لحد كبير. ثانيا، الحاجة الثانية تجاري دكتور، ليس تجاري. التجارة صحيح مكرر الكلمة. نحن قلنا هذا التدريب اتحاد، ما تنسوا هذا التمويل الذاتي. لا نتكلم عن أنه اللكجري بتاع أنه الدول تدفع لنا مبالغ عشان نطور هذه الأكاديمية forever، يعني مش ممكن. صحيح ملتزمة أنها تغطي تكاليف التدريب. إذا عايزة أطور هذه الأكاديمية وعايزة أخليها أكثر وأكثر، وتكون عندها إشعاع أكثر، يكون عندها إشعاع أكثر من هيئاتنا الأعضاء ولخارج هيئات الأعضاء، مش مجاني. لابد يكون في جانب تجاري موجود. وعندما نتكلم عن جانب تجاري هو اقتصادي، بالمقارنة مع المراكز التدريب الأخرى سيكون يمثل يعني نسبة بسيطة جدا جدا في هذا الجانب، ويحق لنا. احنا او الرئيس موجود ولا اعضاء المجلس التنفيذي اقرينا مشروعات حتى تجاريه، يعني ما عادش هذا الفصل بين انك انت مهني وتجاري. هذا كلام انا عفى عليه الزمن. ليس هناك اعلام بدون مال. اذا ما كان عندك المال ليس عندك، نتكلم صراحه، ممكن تكون عندك كل هذه الشعارات اللي تتكلم عنها، لكن بدون ما يكون عندك وضع مريح مالي لن تستطيع أنك تفعل شيء. وبالتالي لابد أنه لا نخجل أن نقول تجاري استثماري، نقول هذا الكلام، ونسعى إلى تطوير يعني الأكاديمية لخدمة هيئاتنا، هو الهدف الأساسي وماضين فيه. وكذلك نفتح الآفاق لجهات كثيرة تستطيع أنها نوفر لها التدريب أرخص وأفضل من جهات أخرى كلها. وهذا دورنا كاتحاد. نحن دورنا ليس فقط هيئاتنا ولكن شبابنا في كل المنطقة. أستاذ دكتور رضا قدم عندنا 10 دورات تدريبية على المنصة بتاعتنا مجانية لكل شبابنا وشابات في العالم العربي وحتى خارج المنطقة العربية. لسنا مقصرين في هذا الدور الآخر نتكلم عنه. وحسن لا نلومه، احنا طلبنا منه أنه هذا الجانب اللي نتكلم عنه لازم يكون موجود في الدراسة، لأنه لا نستطيع إحنا وحدنا نجتر نفسنا ونقول نجيب ناس متخصصين يدرسوا هذا الجانب. وإحنا بالنسبة لنا عملية المضي في أنه التدريب نفتحه لغير الأعضاء ويعني في مختلف الاختصاصات، وبمقابل هذا يعني لا نخجل، بالعكس إحنا نفخر بهذا الجانب. فما أعرف الرئيس موجود نسميه استثماري نسميه تجاري وطيبا، لكن هذا ضروري جدا أن يكون في هذا الجانب. الاتحاد انتهى من عهد انه زمان نقول خلونا احصرونا انه في بس في شغلكم ما تخرج منه. هذا لا، سنخرج منه. بنينا اوتيل، حنبني مشروعات تجاريه.
هذا كله ضروري لرفض المال عشان يساعدنا في إنجاز هذه المشروعات الكبرى. سوري أنا آسف، لكن أرجو أن تفهمون أنه الاتحاد برؤية جديدة وبأسلوب جديد، نتمنى مش بالطريقة التقليدية اللي الناس يتكلموا عنها، ومجلسي والجميع العامة سعيدين بهذا التوجه ونتمنى أن نستمر فيه. شكرا. شكرا المهندس عبد الرحيم على هذا التوضيح، وأيضا لتصحيح بعض المفاهيم التي قد تكون يعني غابت عن بعضنا. يعني فقط أنا أود أيضا أن يعني أشرح وجهة نظري بمسألة، أنا أتكلم فقط عن التسمية، أما أن يعني سواء تجاري، لأنه يعني دائما نفهم من الكيان التجاري أنه الذي يسعى للربح الصافي في النهاية. نحن نريد هذا الهدف أن يكون جزء أساسي أو جزء مهم من النشاطات تكون بمقابل. وهناك يعني كثير من المؤسسات الدولية التي تأخذ يعني مقابل عالي جدا لخدماتها، وهي في الأخير مؤسسات غير ربحية. يعني لا أريد أن أعطي مثال، يعني مثلا جامعة هارفارد جامعة غير هادفة للربح، ولكنها في نفس الوقت تقدم خدمات كثيرة وبمقابل عالي جدا. يعني مثلا ميزانيتها في العام حوالي 40 إلى 45 بليون دولار، وهي مؤسسة غير هادفة للربح. يعني هناك فرق بين أن يعني أن نقول مجاني ونقول غير هادف للربح، كلها يعني مفهومين مختلفين تماما. يعني نفتح الباب الآن لأي مداخلة أخرى. دكتورة تفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني نحن اليوم سعداء بأن نستمع إلى هذا الكلام من الشركاء، يعني 5 شركاء من جهات أوروبية مختلفة، أعتقد أنهم لا يجاملون، فهذا يعطينا الشجاعة وألا نتهم بأننا نتحيز أو نجامل. نحن نقول بصوت عال اليوم بعد 5 سنوات إن أكاديمية اتحاد الإذاعات العربية للتدريب أحدثت نقلة نوعية في مستوى التدريب على مستوى الوطن العربي ككل. لكن بعد هذه التجربة وهذه ال5 سنوات الانتقال إلى المرحلة التالية مع الاستمرار بإنجازات الفترة السابقة، يمكن إشكالية الحصول على شهادات متخصصة كدبلوم أو ماجستير أو دكتوراه بالتنسيق مع جامعات عربية. فترة كوفيد أعتقد أن هي من مميزاتها أو من المكتسبات التي تحققت التعليم عن بعد. كيف يمكن ربط هذا وقد أصبحت الأكاديمية الآن بيت خبرة متميز وله شهادات معتمدة دولية من جهات كثيرة؟ يمكن أن يتم التواصل، واتحاد الإذاعات العربية اتحاد تابع مباشرة لجامعة الدول العربية، وفي جامعة الدول العربية مجلس لوزراء التعليم العالي العرب. كيف يمكن تحقيق هذا الربط بالاعتراف بالشهادات على مستوى الأكاديميات العربية التعليمية وإعطاء هذه الميزة لأكاديمية الاتحاد للدخول في هذا المجال لتحقيق الجانب الاستثماري الذي يمكن أن يفيد في أنشطة متعددة في المستقبل. ويمكن أيضا أن يكون هناك التدريب الخاص بالطلاب في مرحلة البكالوريوس أو الدبلومات التخصصية التي تقام الآن. وأنا شديدة القرب من كلية الإعلام بجامعة القاهرة التي تخرجت فيها وحصلت على شهاداتي منها، أن هذا موجود، والإمكانية لعمل هذا الربط يوجد له أريحية كثيرة في هذا التوقيت بالذات. أعتقد أننا يجب أن نطرق على الحديد وهو ساخن في هذه المرحلة ونحقق هذه القفزة التي يمكن أن تمثل شيئا كثيرا بالنسبة للتعليم الأكاديمي والمهنية الإعلامية داخل الهيئات الإذاعية، خاصة أن هناك كثير من الإذاعات والقنوات الخاصة التي تحتاج إلى كوادر مدربة يمكن أن تقوم الأكاديمية بهذا الدور. يعني كيف يمكن تحقيق ذلك؟ هي تحتاج إلى نوع من التفاعل ونوع من إعداد أجندة ومتطلبات تطرح في الوقت الحالي، وإن شاء الله أعتقد أن التوفيق سيحالف ذلك، لأننا بالفعل في حاجة ماسة
إلى مثل هذه الجدية في التدريب والتعليم الإعلامي على مستوى الوطن العربي. شكرا لكم. شكرا دكتورة لميا. مهندسة روضة تفضلي. شكرا جزيلا. الحقيقة يعني أنا حبيت بس يعني أرجع أشيد بالجهود اللي نحن لمسناها في التطور في مجال الدورات التدريبية على مستوى الأكاديمية. ويمكن أنا حابة أعمل مقاربة بسيطة. نحن كاتحاد والاتصالات واحدة من منظمات الأمم المتحدة المتخصصة بتكنولوجيا المعلومات والاتصالات، عنا دور أيضا كان عندنا شيء اسمه مراكز التميز لبناء القدرات بموضوع تكنولوجيا المعلومات والاتصالات. وبعدين شفنا أنه الأنسب أنه نخلق ما يسمى الITU أكاديمي كمان، لأنه الحقيقة في فجوة ما بين التعليم الأكاديمي البحت وما بين التعليم فيما يتعلق بهذه يعني العالم الديناميكية الكبيرة الموجودة في العالم في مجال الإعلام ومجال التكنولوجيا خلينا نقول. وبالتالي ممكن أنا بشدد أنه يمكن نحن النموذج اللي عملناه هو كان إتاحة تدريب متخصص أكاديمي، ولكن في أشياء لا يمكن تغطيتها في الأكاديميات الموجودة الجامعات، ولكن على مستوى السيلف بيس تريننج. يعني خلينا نقول إنه إتاحة بحيث إنه نقدر نوصل بهذا المتدرب من الأساسيات لمستوى متقدم جدا. وأيضا أنا طبعا بأكد على ضرورة التفكير في موضوع الاستدامة الذاتية، لأنه إحنا هلأ مثل ما تفضل الأخ عبد الرحيم لا يمكن إنه استدامة برامج يعني تخصصية ذات مستوى عالي على موضوع تمويل مؤسساتي فقط، ولكن يجب التفكير ببزنس موديلز مختلفة بتقدر تورد يعني إضافة للدخل بحيث تقدر تضمن استدامة هذا العمل. طبعا في مجال الخبرات يمكن كمان من المفيد التفكير بموضوع بناء قاعدة بيانات لجميع الخبراء وتحديدا في المنطقة العربية، مع إجراء تقييم لهؤلاء الخبراء بحيث في مواضيع متخصصة يعني خلينا نقول، وبحيث إنه في حال وجود تدريب لأي نوع من هذا بيرجع لقاعدة البيانات المتخصصة مع ضرورة مراجعتها بشكل مستمر، بحيث أنه نكون الخبرات لهذا المتدرب لم تقف عند حد معين، ولكن دائما يعني يواكب التغيرات الموجودة في هذا العالم. شكرا جزيلا. شكرا مهندسة روضة. تفضلي. شكرا. مشكورين على كل ما قدمتوه خلال ال5 سنوات، وهذا لمسناه من خلال التلفزة التونسية ومؤسسة التلفزة التونسية. سيد عبد الرحيم، نبعد على التجارة ونبعد، لكن نقول الاستثمار في الإعلام أيضا الاستثمار في الأكاديمية، هذا هام جدا، وبدون هذا الاستثمار ما يكونش فما تطور. هذه ضريبة النجاح لما تزيد في الكواليتي وفي قيمة ونوعية العمل الذي يسدى من خلال الأكاديمية، هذه ضريبته أنه نطلب منكم المزيد والأحسن في ذلك. مشكورين على كل ما قدمتوه. شكرا لك. حورية عفوا، أنا شكرا. لازم ولا يهمك. أتوجه شكرا. أكثر لليمين. بما أن الأستاذة عواطف تكلمت عن الضريبة فأنا أكمل عليها على الضرائب أيضا. أنا أحمل ربما الاتحاد مسؤولية، لأنه الاتحاد صراحة وضع سقف عالي جدا لمختلف أنشطته، وعلى سبيل المثال للحصر نأخذ المهرجان. فإذا هذا السقف العالي وهذا المستوى في الطرح وفي المقاربة كان من أهدافنا الأساسية. أنا أتذكر مرافقة لأنشطة الاتحاد يعني من زمان، فكان هذا الطموح أننا نصل إلى أكاديمية. أنا في رأسي يعني لما نتكلم عن أكاديمية يعني توصل لمستوى راقي جدا، يعني ريفرنس. يجب أن تكون هذه الأكاديمية مرجعية مباشرة. الجمع بين الجانب الأكاديمي والخبرات يعني النظرية الأكاديمية من الجامعات ومن المدارس المتخصصة في السمع البصري إلى آخره، هذا، والجمع بين أيضا ما تزخر به
هيئاتنا. لا يجب أن نتعقد مما نمتلكه صراحة. أثمن ربما ما اقترحه الأستاذ من السودان، على أساس أنه يجب أن نبحث فقط وأن نثمن ممتلكاتنا التي فيها خبرات قيمة جدا. فكيف نوازي ونرفع من مستوى تعطيرنا؟ الذي أشد عليه هو تأطير المؤطرين. أنا حابة نخرج حتى من مستوى أنه دورات التكوين تبقى على مستوى أوكي، هذا اللا مركزي. وأنا صراحة هذه من الأشياء الإيجابية اللي يقوم بها الاتحاد، على أساس بمجرد ما نطلب مثلا دورة متخصصة لعدد معين على مستوى الهيئات تكون مثمرة جدا بالنسبة لنا كهيئات، عوض أن أرسل صحفيين أو 3 على حد أقصى في حدود إمكانية الاتحاد، فعلى الأقل أستفيد. فيجب على الهيئات أن تبادر بمثل هذه الدورات اللامركزية، لكن يبقى دور الأكاديمية في تأطير المؤطرين. يعني أنا لما كهيئة نرسل واحد ليرجع لي بقيمة مضافة للتأطير. وطبعا نشد على أنه الأكاديمية إن شاء الله تصير مرجع حتى من ناحية الشهادات. أو أنا إذا خذيت اتستاسيون أو شهادة أو معترف بها، يعني ممكن ندرس بها في جامعة من الجامعات، أو ممكن أفتح بها مركز للتدريب، ولا يعني لازم نعطي لها هذا المستوى. لهذا أنا قلت إحنا رفعنا مستوى وسقف أنشطة الاتحاد، فالجانب التدريبي بالنسبة لنا مهم ومهم جدا، وهو العصب الحيوي صراحة، بالمال بالغير المال، تسموه استثمار، تسموه غير ربحي، الكل يصب في ربحية المهنية. وهذا ما نلح عليه بما أننا الحمد لله أسسنا، وهذه لبنة 5 سنوات، سعداء جدا، لكن الشهية تبقى مفتوحة. شكرا. شكرا أستاذة حورية. أنا يعني حبذا أن احنا نستعرض التوصيات التي يعني قام بها الخبيرين، ويعني نناقشها. يعني بعض التوصيات التي يعني يقترح فيها أن تضيف لأداء الأكاديمية، ونجدها يعني هل نحن متفقون على مع كل هذه التوصيات أو جزء منها؟ يعني دعونا من الموضوع التجاري هذا أظن حسم الآن. وبالمناسبة المجلس الاستشاري للأكاديمية من ضمن توصياته في الفترة الماضية هو أن تقدم الأكاديمية جزء من نشاطها بمقابل، وأن توسع نطاق تقديم دوراتها لمن هم خارج أعضاء الاتحاد. وإن شاء الله يعني هي قائمة على هذا الشيء، ولكن يعني نطمح بالمزيد، لأنه هذه أحد القنوات التي ستمكن الأكاديمية من الحصول على دعم مالي من جهات خارج الهيئات الأعضاء في الاتحاد. أستاذ حداد تفضل. الأخ أيمن صلاح. بما ان انا القسم بتاعي جه في التوصيات، توصيه ان احنا نسوق الاكاديميه، وخصوصا بعد وجود قاعده صلبه من ان احنا بنشتغل على اخلاقيات المهنه، بنشتغل على الفيك نيوز، بنشتغل على الحاجات دي بقياده بقى لنا 5 سنين. انا كمتدرب ومدرب مع الاكاديميه بلاحظ ان ده من اعلى المستويات اللي ممكن تتقدم في الشرق الاوسط، ولا تقل باي حال من الاحوال على مراكز تدريب. انا اتدربت في الام اي تي، ماساتشوستس انستيتيوت اوف تكنولوجي ميديا لابس، بدرب في مصر وبدرب في حتت تانية. المستوى دكتور رضا، مش عشان دكتور رضا قاعد ومش عشان المهندس عبد الرحيم قاعد، مستوى عالمي. احنا محتاجين، احنا عندنا منتج كويس جدا، خدمه كويسه جدا، محتاجين شويه تسويق زي ما استاذ حسن قال. وانا واثق انه كل الناس اللي بتشتغل في قطاع الاعلام في القطاع الخاص هيبقوا مهتمين انه يجوا يتدربوا مع الاكاديميه.
سواء اذا كانوا يجوا لتونس او كما الاقتراح قال واخي في التلفزيون السوداني قال ان احنا نوصل الاكاديميه لكل دوله عربيه. بس وشكرا. شكرا اخ ايمن. تفضل شكرا. قدم نفسك لو تكرمت. شكرا. موريس عائق، انا مدير تدريب في BBC ميديا اكشن. شكرا للجهود المبذوله لانجاح الاكاديميه من القائمين عليها. واحده من الطرق اللي بنحاول نفكر فيها كيف بدنا نديم او نستديم او نبحث عن استدامه الاثر من الانشطه التدريبيه هي العمل مع الخريجين، بين قوسين اذا بتحبوا تسمون التواصل، استمرار التواصل مع الخريجين لاستدامه اثر التدريب. واحد من الادوات او واحد من الاليات اللي ممكن نستعملها، ممكن يكون في طرق كثير عن طريق توفير خدمات للخريجين، ممكن عن طريق توفير مركز دعم، ممكن عن طريق شبكات دعم الأقران، ولكن استمرار التواصل مع خريجي الأكاديمية واحد من الأساليب الذي يضمن استدامة هذا الأثر. سؤالي للأستاذ رضا، هل هناك ما يمنع هذا التواصل مع الخريجين؟ هل هناك ما يمنع من تقديم خدمات لهم في التفويض المعطى للأكاديمية؟ وأيضا سؤالي للأستاذ حسن، هل لاحظتم هذا الموضوع في التقييم في الدراسة التي أجريتموها؟ هل لاحظتم هذا الموضوع أو هل استبعدتموه بطريقة أو بأخرى لسبب أو لآخر؟ شكرا. شكرا لك. تعلق المهندس حسن. بصراحة لاحظنا في نقص بالتواصل مع الهيئات حاليا، مثل ما قلنا، لأنه التواصل عم يصير بطريقة عمودية للإدارات العليا. فالأكاديمية عندها الداتابيس، عندها قاعدة البيانات للمتدربين، بيعملوا الكويشنير بعد ما يخلص التدريب، ومؤخرا بشهر 3 صار في الاستبيان اللي بعد 5 سنوات. بس نعتقد أنه هناك نقص بالتعامل مع الخريجين أو المتدربين، واقترحنا انه يكون التواصل المباشر، وسائل التواصل الاجتماعي كده، حتى يكون التواصل دائم معهم. حابب اضيف شغله على موضوع، ما بتكلم عن الموضوع التجاري بس، موضوع توسيع قاعده عملاء الاكاديميه. انا اعتقد انه هذا مهم للهيئات الاعضاء. يعني ما ننسى انه العالم، الصناعه الاعلاميه حتى عند الهيئات الاعضاء جزء كبير من العمل تقوم به مؤسسات خارج الهيئات، مؤسسات الإنتاج التلفزيوني والبرامج والشبكات الإخبارية. عمل الهيئات مش بس الموظفين داخل الهيئات، المنتج اللي حتى الهيئات بنشوفه مباشر على الهواء جزء كبير منه من مؤسسات أخرى. الإيكو سيستم، النظام البيئي متكامل. فالتدريب مسؤولية الاتحاد والأكاديمية هي لتطوير العمل الإعلامي العربي والهيئات بطريقة غير مباشرة. لما الأشخاص الأفراد أو المؤسسات الإنتاج أو المؤسسات التلفزيونية الخاصة لبعض إنتاجاتها يعاد بثها على الهيئات العمومية، هذا مفيد للهيئات بطريقة غير مباشرة، وليس فقط موظفي الهيئات اللي يتم تدريبهم. دكتور مريد، سؤالك للدكتور رضا. أنا سؤالي إنه في التفويض اللي عند الأكاديمية، هل هناك ما يمنع تقديم خدمات للخريجين، تقديم دعم، توفير منتديات، تواصل دوري معهم؟ هل هناك ما يمنع في تفويض الأكاديمية بإقامة مثل هذه الأنشطة؟ شكرا على السؤال. أولا قبل كل شيء أشكركم جميعا على هذه المساهمات وهذه الاقتراحات، وسأحاول مع الدكتور رياض يعني الحوصلة لهذه الاقتراحات ورفعها إلى المجلس الاستشاري الذي سيبحثها غدا، وربما يرتبها حسب الأولويات الزمنية وحسب المواضيع. أما أن نتصل مباشرة مع المتدربين
لا شيء يمنع ذلك، والدليل على ذلك الاستمارة المباشرة التي بعثناها للمتدربين والتي أجابوا عليها بكل حرية، بحيث لا أرى أي مانع ولا أرى أي تصدي للهيئات لمخاطبة المتدربين مباشرة. وهذا وقع، احنا عملنا يعني دراسة مباشرة للمسؤولين في الهيئات، مباشرة للمتدربين. وأنا لم أقل أن من يعني البناءات الإيجابية في التدريب في الأكاديمية هي تشبيك المهنيين بما بعضهم من بعض. أصبحوا هناك شبكات، عندنا جروبات موجودة وتشتغل إلى اليوم على واتساب، جروبات على فيسبوك، في الفيك نيوز موجودين، في الموبايل جورناليزم موجودين، يعني في الأمور التقنية هناك تواصل بين المتدربين أنفسهم بواسطة الشبكات الاجتماعية، ونحن نشجع ذلك، ونشجع كذلك أن نرسل حتى للمتدربين القدامى أحدث الوثائق يعني والمحامل يعني تحيين معلوماتهم. وفي الويب سايت متاع الاتحاد هناك ركن اسمه ركن الموارد البيداغوجية اللي هو مفتوح، وأضفنا في المنصة ركن المحاضرات. وأنا شخصيا أدعم فكرة توحيد الموقع للأكاديمية في موقع خاص. والحقيقة أنني خيرت في السنة الأولى، المدير العام يعني شجعني على أحداث موقف، ولكن أنا شخصيا خيرت على أساس أن الأسبوع أكاديمي غير معروف، فمثل الإبيو أكاديمي يعني تخبيت تحت الأم هي الأسبوع قبل كل شيء. الآن بعد 5 سنوات وبعد يعني الصورة اللي بنتها الأكاديمية يمكن أن تكون لها موقع يوحد كل خدماتها، مع مواصلة بالطبع الربط الأساسي مع المؤسسة الأم هي الأسبوع. لكن إذا فتحنا موقع اسمه أسبوع أكاديمي، من يبحث على أكاديمية غير موجودة في الأول؟ يعني الآن كذلك يعني يظهر لي أن الوظيفة الأولى التي أوكلت الأكاديمية في هذه ال5 سنوات الأولى هي خدمة الهيئات الأعضاء مجانا كما قال السيد المدير العام. الآن نصل إلى حصيلة 5 سنوات، نفكر إلى التطور الجغرافي والمواضيع والاتجاه إلى يعني عملاء جدد، لكن احنا لم نغلق الباب على الخواص تماما. ناهيك أن السنة الأولى ال9 شهور الأولى كان التدريب مجانا للخواص، كانت عملية ماركتينج وتعريف بالأكاديمية، وجاءوا الخواص. مشكل الخواص جاءوا من تونس، مشكل الخواص أنه ما يتجرأش يدفع تذكرة وإقامة وكذا. ربما الحل يكمن في استعمال الأونلاين في الخدمات هذه التجارية المستقبلية أكثر من الحضوري، إلا بالطبع في بعض الاستثناءات. يعني لنا مهمة يعني أولى أديناها إن شاء الله بكل أمانة وبكل نجاح، ونفكر في يعني مهام جديدة توكل للأكاديمية، شريطة كما قال الخبراء يعني أن تعزز يعني الفريق، أن تعطيها مرونة أكثر في التصرف، أن تعطيها إمكانيات يعني مالية أكثر، والباب مفتوح. أما عن تعزيز العلاقة مع الهيئات، يعني هذه قضية جوهرية. احنا نخدم من؟ هيئاتنا، واحنا مسرورين جدا مع الهيئات التي ساهمت في الاستمارة التقييمية والمتابعة اللي عملناها. 20 هيئة يمثلون 32 إذاعة وتلفزة أجابوا على الاستبيان. يعني العينة ممثلة أكثر تمثيلا يعني من 17 بلد. من لم يجب؟ صومالي اللي هي في حرب، سوريا اللي هي معلقة حاليا مع الأسف سياسيا، موريتانيا لم تجب، وسوريا كذلك. يعني 4 بلدان ما جابوش على 21 بلد عربي. يعني كانت العينة ممثلة جدا في الهيئات، وكذلك في المتدربين يعني عددهم اللي أجابوا على التقييم المتابعة هذا عن بعد يعني يمثل 29% من عدد المتدربين. يعني بالنسبة للمدربين يجبون 45، لكن 45 يعني أداروا 98 دورة على 119. يعني اللي يدرب مرة صدفة لما يرى يعني
منفعة في الإجابة، سيما وأن استبيان المدربين كان باللغتين العربية والإنجليزية يختارونه، وهذا تمكن به منظومة مايكروسوفت فورم. يعني كان يسمح سيد الرئيس يعني تواصل أكثر مع الهيئات، والمسؤولية موكولة على الأكاديمية وعلى الهيئات سيد الرئيس. يعني الهيئات احنا نتمنى ونرجو بناء شبكة للمسؤولين على التدريب داخل كل هيئة حتى يكون عندنا تواصل مباشر مع الهيئات. ولكن بودي أن أعلم الجميع أننا للإنصات دائما في الإنصات حول الاجتماعات الدورية واللجان المتخصصة للاتحاد. هناك لجنة إدارية، هناك لجنة رياضية، هناك لجنة هندسية، هناك لجنة أخبار، هناك لجنة إعلام جديد، هناك لجنة مالية. احنا نشارك في هذه اللجان كأكاديمية وننصت يعني بكل معناها أهمية لحاجيات ولكن نتمنى أن يعني يقع تواصل مباشر مع مسؤول عن التدريب يعين، وخاصة أرجو سيد الرئيس أن مهمة التدريب كما مهمة الأرشيف ما تكونش معناها هامشية في هيئاتنا. أحيانا يعطوها فقط يعني معناها شماتة في الإنسان، خذ التدريب يعني أو خذ الأرشيف، بس هي هامة جدا. وكما قلتم سيد الرئيس ثروة المؤسسات هي الإنسان قبل أن تكون الأجهزة أو المباني. طلب منا أكثر تواصل، نعم طلب منا إجراء هذه الفولو أب ستاديز كل سنة. يا أستاذي بكل تواضع طلبت منا 4 شهور شغل شخصي، يعني استنباط الاستبيان أصلاً تطلب معناها مهارة ومهنة ومتابعة. وعملنا تيست، احنا خذينا التمشي العلمي، عملنا تيست للاستبيانات قبل كل شيء، وهو بعث لك حتى للتيست سيد الرئيس وانتم اجبتم على التيست. يعني بدها وقت وبدها كذا. يعني انا في الاول مع سيد المدير كنا سنؤجر مكتب خاص في الاستبيانات، لكن اكتشفنا ان الميدان مش معروف عندهم. يعني مش يعطيك أسئلة عادية يعني معناها تطبق في كل مجال. الالتزام أكثر للهيئات في المواصفات المطلوبة والتزامهم في المواعيد. يعني من يومين فقط معناها هيئة تقول لي والله احنا تجاوزنا الآجال ولكن بدنا نبعث لك 8 متدربين. 8 متدربين في دورة فيها 15 باش ياخذ نص، يعمل دورة اون دوموند يعني اللي صالحك نفسك. من توصياتكم كذلك يعني الهامة التي سندرسها عبر المجلس وعبر هياكل الاتحاد، يعني انفتاح على الخواص. احنا منفتحين. نهيك أنا دعيت مدير مركز الجزيرة لهذه الندوة مثلا هنا مراد، يعني اعتذر في آخر وقت. احنا منفتحين على الشراكة حتى مع الخواص في التدريب والجامعات الخاصة. المشكل أن الأعراف الخواص لا يراهنون على العنصر البشري في تونس. على الأقل أنا أعرف الواقع التونسي الذين لهم سياسة تدريب الكوادر متاعهم هم القطاع العمومي، إذاعة وتلفزيون ووكالة وطنية. هذا عشتها 24 سنة في المركز الأفريقي لتدريب الصحفيين وأعيشها يوميا هنا. الخواص يقول لك أنا أدرب شخص وفرغه للتدريب، سوف لن ينتج، سوف يطلب لي معناها كفاءة معناها مكافأة أكثر، ربما يمشي للمنافسة. هذا تفكيرهم الضيق ومعناها مش موجود والحمد لله في القطاع العمومي. يعني توحيد الموقع قلت احنا فكرة ممتازة جدا. الشراكة مع الشركات المصنعة يعني موجود. الدكتور عدنان يعني له اتصالات مع نيوتك، جاب لنا نيتيا، جاب لنا افيد، جاب لنا وين ميديا مجانا. يعني نيتيا تركب لك الجهاز نفسه كامل نتاع ورك فلو نتاع نيتيا ثم تشيله
للتدريب، ولابد أن نوسع كذلك أشياء. أما أن نقيم دورات مشتركة مع هذه الشركات إلا أن تكون بالطبع مدفوعة الأجر. يعني HBS مشكورة عملت معنا دورة في الإخراج المباشر، يعني هم يعملوها ل6 أشخاص وكلفتها $20,000 على كل شخص. مين يدفع لك هذه؟ احنا في الأكاديمية نطلب $100 في اليوم مقارنة، وسيادتك عملت البنش ماركينج في الشرق الأوسط. اليوم البسيط في مركز الجزيرة $1,000 اليوم البسيط، احنا نطلب $100 على الخواص. يعني بلاش، لكن بلاش مع مستوى تدريب كما قالت أختنا حورية في مستوى إن شاء الله العالمي. وهذا اللي يخلينا كسبنا ثقة الإبيو أكاديمي والإينا والHBS وبيونغ والشركاء الآخرين، أن لا تساهل مع الجودة، لا تساهل مع يعني طرق البيداغوجية. يعني نكمل إشراك الهيئات أكثر في اختيار مواضيع التدريب. كما قلت إحنا في الإنصات، ولا بد أن نخلق آلية، لا بد مع بعضنا أن نخلق آلية. إحنا خيرنا أن نبعث أسئلة مفتوحة لحاجيات التدريب عشان ما نعطيهمش يعني قائمة يختارونها QCM. يعني أنا خيرت أن نعطيهم أسئلة مفتوحة. جاءت الأجوبة مبعثرة يعني، لكن الدراسة عندكم نسخة منها في الفلاش ديسك. يعني 368 اقتراح، واحدة هيئة مش ممكن أن ما نقع إجماع. ممكن نخلق آلية في شهر 9 مثلا أن نطلب ما هي حاجياتكم الأكيدة، ونعمل يعني استبيان لهذا الموضوع سنوي للحاجيات فقط. أنا شخصيا غير موافق الزملاء الأكارم الخبراء في حذف عنصر تدريب الموارد البشرية إن كانت مالية أو إدارية. احنا بالضبط احنا نعطيهم طرق المانجمنت، أما نعطيهم الكوميونيكيشن الداخلية، الاتصال الداخلي، نعطيهم التصرف في وسائل الإعلام، ليس التصرف جامعي وتصرف أكاديمي. التصرف في مؤسسات الإعلام وإدارة شؤون الإعلام لا يماثل معناها إدارة مؤسسة طماطم أو إنتاج يعني طن أو أي سلعة أخرى. يعني بدها اختصاص، بدها ساعة. أولا ما هي مواردك، كيف تجيب مواردك، من أين تأتي موارد القطاع العمومي، كيف تكثيرها، كيف جلبها، كيف يعني هذا الكل. كيف يا سيدي ناخذوا أزمة الكوفيد، يعني الناس اكتشفوا وأجبروا على العمل عن بعد. يعني هذا كله غير حتى طريقة التسيير داخل الفرق، يعني أحدث ستريس في بعض المؤسسات. يعني إحنا ندرب في اختصاص وسائل الإعلام وليس نظريا في التصرف بصفة عامة. يعني الليدرشيب، الانوفيشن، يعني حاجة جديدة. وكما قال السيد الرئيس حتى يعني أعلى الهرم يحتاج إلى التدريب. يعني نعم، شكرا على اقتراحكم في تمكين الأكاديمية بإمكانيات مالية أكثر لإعطاء المدربين أكثر معناها مكافآت ومكافأة يوم تحضير، وإن شاء الله. ونشكر سيد المدير العام على تفتحه على هذا الجانب، كذلك تفتحه على دعم ستاف متاع الأكاديمية بأكثر مسؤولية، بأكثر إمكانيات، بأكثر ستاف، لكن دائما بمرونة. لا نبد أن يكون ثقل إداري في هذه الأكاديمية، دائما تبدأ يعني خفيفة التحرك، خفيفة التعامل مع التغيرات ومع كل شيء. ربما المشكل الأساسي، أنا مش موافقك أستاذ إبراهيم المحترم، إحنا ما نعمل معناها سياحة كما قال السيد المدير العام، بل بالعكس بلغتكم تشكيات من رضا النجار أنه يريد يشغلهم صباحا ومساء في تونس، بينما أخواننا السودان بدهم يناموا شوية بعد الظهر. يعني أنا ما نجيب خبير من إبيو أكاديمي، أنا بدي أعصره صباحا ومساء، يعني بكل صراحة، بكل أخوية، بكل أريحية. بالعكس، وأنا فخور جدا بالتشكيات
عن صلابة التدريب في الأكاديمية. يعني ما نعطيش شهادة للي يغيبوا، ما نعطيش شهادة اللي يجيوا متأخرين. يعني هذا اللي أكسبنا المصداقية التي نبحث عنها. والكلمة إلى السيد الرئيس لختام هذه الندوة. تفضل. شكرا دكتور رضا على هذا التوضيح والإبداء الرأي على بعض التوصيات التي قدمت لنا في الدراسة. فقط يعني لتلخيص كيف يعني الآلية من الآن فصاع للباقي. طبعا أنا سأعطيك الكلمة أستاذ حداد، بس أعطيني يعني دقيقة أو دقيقتين لألخص الآلية. الآن كل التوصيات التي تقدمت بها الدراسة من الخبيرين ستعرض على على المجلس الاستشاري للأكاديمية. المجلس الاستشاري للأكاديمية سيسعى لفلترة هذه التوصيات واحدة واحدة، والتوصية بها كلها أو ببعضها أو بمعظمها. ما يتطلب أي إجراء مالي وإداري سيحال إلى الإدارة العامة للاتحاد، وهي التي ستقوم بهذه المهمة لأنها ليست من صلاحيات المجلس الاستشاري، وتقوم بهذه الإجراءات التي تستلزم إما إدارة أو تغيير في التوصيات أو الإجراءات المتبعة في الاتحاد، أو أنها تحتاج إلى دعم مالي. مسألة التواصل بين الأكاديمية والهيئات الأعضاء بوجود الأستاذ محمد رئيس الاتحاد ووجود المدير العام ووجود مجموعة من رؤساء الهيئات في هذه الندوة ستمكن من إن شاء الله من أن يتخذ قرار ربما في المجلس التنفيذي أن يسمح للأكاديمية بالتواصل مباشرة مع مدير التدريب، وليس بالضرورة دائما من المدير العام لرئيس الهيئة. هذه يعني كانت إشكالية في السابق، يعني أتوقع أنه ممكن نتجاوزها، نستطيع أن يعني بطريقة أو بأخرى يعني لا يموت الذئب ولا يفنى الغنم، يعني مثل ما يقال بالمثل العربي. أنا أعرف. أنا سأعطيك الكلمة النهاية تختتم الندوة، تسمح لي مهندس عبد الرحيم، ولكن أعطي الكلمة للأستاذ حداد، يعني لو تكون مداخلتك بسيطة وسريعة. تفضل. شكرا سعادة الرئيس، وآسف على المداخلة مرة ثانية، بس 3 نقاط على السريع. أنا أكد على كلام الباشمهندس عبد الرحيم بالنسبة إلى موضوع المدخول المالي. الاتحاد تحت منظومة جامعة الدول العربية لا شك فيه. أكبر منظمة تحت جامعة الدول العربية اللي هي تحت الاتصالات الساتلايت عرب سات، شركة ما شاء الله أصبحت يعني تجارية بحتة، لكن قدمت خدمات كثيرة. فأنا مع التوجه أن محتاجين هذا التوسع في الأمور المالية عشان تغطي أشياء وتحسن الأمور. النقطة الأخرى رجع إليها اللي هي كلمة المهندس محمد الحارثي لما تكلم عن أن حتى القيادات العليا يجب أن يتم تدريبها، وأنا من رأيي أن يعملوا دورات خاصة للرؤساء، احترامي لهم جميع رؤساء هذه المؤسسات، عشان يشوفوا مدى وجودة التدريب الذي يتم تقديمه، عشان لما بكرة المدير العام يخاطبهم عارفين أنهم فعلا هذه المؤسسة الأكاديمية تقدم مستوى معين، ويطلبوا من مدراء التدريب أن يقدموا يرشحوا المتدربين لها. هاي نقطة أخرى ذكرها سيد حسن عشان موضوع الاستضافة أو عمل موظفين جدد للتسويق إلى آخره. بالتعاون مع الجامعات التونسية الموجودة ممكن استقطاب الجامعيين يجوا يشتغلوا كبارت تايم مع الأكاديمية للتسويق، فيكونوا يتدربوا هم ويخدموا الأكاديمية في موضوع التسويق. فأنت دفعت لهم، يعني أعطيتهم هذه التدريب يعني اللي يستفيدوا بعدين يمكن يكونوا بعدين ممكن يجوا يشتغلوا في موضوع التسويق للإعلام إلى آخره. فهي بعض النقاط اللي حبيت أضيفها، ممكن تضاف إلى التوصيات اللي ممكن تطلع إلى المجلس الاستشاري غدا. شكرا، آسف على الإطالة. شكرا لك أستاذ حداد. أنا أقترح عليكم أن تكون أغلى دورة هي الدورة التي تقدم لمدراء الهيئات، وأنا متأكد كلهم سيشتركوا فيها عندما تكون بقيمة عالية. بعض الأحيان عندما ترفع من قيمة المنتج يزيد الإقبال عليه وليس يقل،
وكلما تقدم خدمات مجانية ينظر لها كأنها ليست مهمة. فبعض الأحيان يعني تستخدم نوع من عن العامل النفسي والتسويقي. الآن أنا أعطي الكلمة ختامها مسك، أعطيها للسيد المدير العام لكي يعني يلخص لنا ما يمكن ولا ما لا يمكن القيام به. تفضل المهندس عبد الرحيم. أنا سأجاوب على بعض الحاجات، لكن السيد الرئيس سيختم إن شاء الله، خليه عشان يكون الالتزام منه، يعني عشان نتأكد منه. أولا عشان يعني نكون نبدأ بيننا بنفسنا حتى نحن كاتحاد. الاتحاد صحيح أنه قطع خطوات كبيرة، لكن في مجال التسويق الاتحاد ما زال ليس لديه الآليات المناسبة لعملية التسويق المتطورة المهمة الأساسية، وبالتالي هذا هدف إن شاء الله مع المجلس التنفيذي. إن شاء الله سنعيد إحنا دراسة في هذا المجال ومقترحات إن شاء الله في المجلس التنفيذي، ليس فقط الأكاديمية ولكن كذلك لكل خدمات الاتحاد. هذا مهم جدا. إحنا متفقين أنه مقصرين فيه، يمكن ربما الشغل التقليدي بتاعنا ما خلانا نعطيه الدور الخاص، لكن مهم جدا. وهناك آليات عديدة، ليس بالضرورة أنه ممكن تكون مع موظفين، ممكن تكون مع يعني متخصصين، ممكن تكون مع شركات، ممكن تكون متنوعة العملية، وليس الهدف هو فقط تونس، الهدف هو تونس وخارج تونس في كل حتة. وبالتالي المغاربة لعملية التسويق لازم تكون مغاربة ذكية جدا، بحيث أنه نستطيع أنه نستخدم كل الوسائل. نتكلم صراحة الآن ما عادش ضرورة الشخص يكون معك في جنبك في المكتبة اللي جنبك، يعني الآن حاليا تستطيع تستعين بكل المتخصصين على الأونلاين، تستطيع تعطي الجوب، تعطي التكليفات المطلوبة وتتم في هذا المجال. فعملية التسويق والأشياء هذه إن شاء الله سنسعى فيها كذلك. نتكلم عن أنه الجانب بتاع المقترحات الآن موجودة من الأستاذ حسن والأستاذ جوناثان بيكر، هي فيها خطوات عشان ننجزها نحن كاتحاد. سننجز الآن دراسة متطورة أو مهمة أساسية، كيف يكون هذا التطور الأكاديمية للجانب اللي هو الاستثمار التجاري. هذا نتكلم عنه الآن هكذا، ولكن كذلك الدراسة الحقيقية سننجزها بحيث أن تكون توري الخطوات، وبعدين عندك مجلس تنفيذي وعندك جمعية عامة هي ستتخذ الخيارات الموجودة في هذا الجانب. نتكلم كذلك، رضا جاوب على أشياء كثيرة خاصة بالنسبة لتدريب القيادات والماليين. نتكلم عن الماليين ضروري جدا، لأنه عندهم الشعور خاصة في اللجنة المالية الإدارية أنه الاتحاد يركز على جوانب الأخرى، الإعلاء، جوانب البرامج والتلفزيون والإذاعة والهندسة وغيرها، وهم غير معنيين في هذا الجانب. مهم جدا جدا. الآن نتكلم عن أنه هذا الاتحاد أخذ منحى يعني استثماري، وإذا كان اللجنة المالية اللي هي بتشتغل بشغل تقليدي ما حيساعدنا في هذا الجانب، وبالتالي مطلوب هي تواكب هذا وإداراتنا يواكبوا هذا التدريب والتطور. مهم جدا جدا، ويحتاجوا له إحنا كاتحاد، ويحتاجوا في هيئات أنه يتعاملوا كذلك في هذا الجانب. الآلية أنت كملتها يا دكتور، لكن ليس يعني ما اكتملت. بعد توصيات الفريق ومناقشاتكم كلها حتساق في تقرير تدرس الهيئة الاستشارية في الاجتماع بكرة، وكذلك اجتماع في أكتوبر، ثم التوصيات كلها ترفع للمجلس التنفيذي وللجمعية العامة لاتخاذ القرارات المناسبة بشأنها، بحيث أن يكون عندنا خطة جاهزة في بداية السنة القادمة نشرع في تنفيذها في كل المجالات بالنسبة للأكاديمية. لن أرد على معظم الأشياء كان الأستاذ رضا رد عليها، ولكن أولا قبل ما يعني أخلص، شكرا للجميع على يعني حضوركم معنا، خاصة شركائنا سعيدين بهم. في الجانب التجاري أنا متأكد لن أطلب منهم كلهم بيستخدموا دورات كلها بفلوس، يعني ما في فلوس عالية جدا جدا يعني في هذا الجانب. كلمة أنه نكون نحن بفيز معقولة ونساعد المنطقة العربية، نتكلم صراحة، احنا كل غير أعضاء الاتحاد سيكون نساعدهم، لأنه احنا نعطيهم بدائل لتدريب
ولخدمات رخيصة ومهنية ومهمة جدا في هذا الجانب. فنشكركم يعني على حضوركم معنا، سعيدين بالتواصل معكم، سعيدين أكثر بأن الأكاديمية الآن صارت يعني ضمن النادي الكبير اللي أنتم تنضموا له، وهي معترف بها يعني ليس عربيا، وهذا ليس لأنه نحن الأكاديمية، ولكن معترف عليها دوليا. ما فيش أكاديمية في خلال 3-4 سنوات أخذت هذا الدور، أتكلم صراحة. كل الأكاديميات الأخرى الEBU كان عنده تجربة بتاعت أكاديمية سنين طويلة وفشلت، ثم بعد ذلك قامت وهكذا. يعني حاولنا في مركز التدريب كان ناجح جدا، ثم حصلت انتكاسات فيه لظروف سياسية أكثر منها غيره. فهذا الأكاديمية مكسب للجميع. نتمنى أنه الرئيس معنا أنه الجمعية العامة والمجلس التنفيذي ينظر لها بنظرة تفاؤلية ودعمها. زي ما قلت الاستاف بتاع الأكاديمية سيتم دعمه، لأن كنا أجلنا لأن الكوفيد كان موجود وما كنا نستطيع أنه توظيف حتى مش موجود في كل الإدارة العامة، فسيكون دعمه. لكن زي ما ذكرت وأنا مصر عليها بشرط توسع أكثر في خدمات الأكاديمية، خدمات هيئاتنا الأعضاء، زيادة عدد الدورات، وأهم حاجة زي ما طلب الأستاذ إبراهيم البزعي مستعدين، وقلناها ونقولها أنه كل هيئة تطلب تدريب في المكان في هيئة بحيث ندرب عدد أكبر، هذا واجبنا، نستطيع أن نمشي لها وندرب هذه الهيئة على الأونلاين. مستعدين إذا حبوا دورات على الأونلاين مستعدين نعملها كذلك، وسنتوسع كذلك في تدريب في الدورات المنصة التدريب عن بعد. هناك الآن 10 دروس حتزيدها كل سنة، ليست رخيصة هذه الدورات. الناس بتخيلوا أن معطينا مجانا، تكلفنا لحد ما نجهزها تكلفنا فلوس كثيرة جدا، ولكن احنا ملتزمين في هذا الجانب. و يعني مستعدين أكثر كذلك للتعاون مع إذا كان الهيئات لديها مراكز تدريب في يعني خاصة بها، مستعدين أن نتعاون معها، يكون في برنامج للتعاون مع هذه المؤسسات. في جزء كان يعني تكلمت أنه ندرب الناس المبتدئين، هذا ليس دور الأكاديمية، عشان نكون بوضوح. الأكاديمية التدريب بتاعها لازم يكون تدريب يعني للمتطور في أشياء الجديدة، في الأشياء. أما الشغل الآخر هذا شغل الهيئات في داخل بلدانها تكون تعمل بهذا الجانب. لا نستطيع أن نغطي كل الألوان أو الطيف بالنسبة لكل الاختصاصات. فحاجة أكيد إن شاء الله من المجلس التنفيذي وموجود الرئيس ومن أعضاء حتى موجودين، أنه ندعم أكثر الأكاديمية بالكوادر البشرية بكوادر المالية، وإن شاء الله ونعززها. ونحن كل ما نصرف على حاجة احنا متأكدين أنه خلال سنوات بسيطة هي حتى يعني حتدخل لنا زي ما يقولوا مداخيل، وفي النهاية أنا متأكد الأكاديمية يعني ستصل مرحلة الاكتفاء الذاتي بسرعة إن شاء الله في هذا المجال. إذا سمحت لنا نعطي سعادة الرئيس يختم هذه تفضل سعادة. لكم ايه لا اشتغل. شكرا جزيلا، شكرا لصبركم ولما شاء الله يعني جلسة كانت ممتعة حقيقة، استفدنا منها جميعا، استفدنا من تجربة ناجحة واستفدنا من كيفية التطوير، وأيضا استفدنا من تجربة التقييم، لأنه حينما قيمنا التجربة يمكن إحنا في هيئاتنا مختلفة لدينا مراكز تدريب وعندنا صعوبات وتحديات نواجهها. من خلال ما سمعنا من العرض وأيضا من خلال ما سمعنا من التقييم اللي قاموا به الزملاء، وضعوا كثير من المواقع اللي ممكن إحنا نتعلم منها ونستفيد منها ونتلافاها في مشاريعنا الخاصة سواء داخل الهيئات أو في مشروعنا الكبير اللي هو أكاديمية التدريب في الاتحاد. وطبعا أشكر الزملاء، أشكر الدكتور رياض، وأشكر الأستاذ حسن ومستر جونسون بيكر ورئيس الندوة طبعا اللي تحملنا في نقاشاتنا، كما أشكر الزملاء جميعا.
النقطة اللي أحب أشير لها أثيرت أكثر من مرة قضية في نقاشاتنا في جلسات المجلس التنفيذي أو غيرها، قضية إنه هل الاتحاد كيف يتوجه الاتحاد في مسألة العمل التجاري والعمل الربحي. بس أنا أوضح جزئية يمكن قد تكون غايبة عن البعض. الفرق ما بين العمل الربحي والعمل الغير ربحي إنه العمل الربحي أي موارد مالية تربح فيها تأخذها لمنافع المستثمرين الأشخاص الملاك، بينما العمل الغير ربحي أيضا تشتغل على أسس ربحية ولكن تضخ الربح والعائد المالي داخل المؤسسة نفسها، فيصبح ما يتحقق من عائد هو في سبيل تطوير المؤسسة وتجويدها. فهذا هو العمل الغير ربحي، لكن لا يوجد عمل بدون قواعد أساسية تجارية محسوبة، لأنه في الأخير حينتهي العمل إلى فشل ذريع. فتجربة هارفارد، تجربة الجامعات العالمية اللي تذكر أنها جامعات غير ربحية، هي تحقق أرباح بعشرات المليارات، لكن تضخ هذه المليارات في تطويرها الأكاديمي وفي مجالها. فأكاديمية التدريب أيضا نحن لا ننظر لهذا المشروع أو مشروع الاتحاد ككل، لا ننظر إليه كمشروع ربحي للاستفادة، ولكن مشروع ربحي لضخ ما يعود من عوائد من الاتحاد، سواء في المشاريع الاستثمارية التي أطلقت أو التي سوف تطلق، سوف تكون في مصب أنها تطور مشاريع الاتحاد وتحقق تساعدنا في خدمة الأهداف في تطوير الهيئات وتطوير الصناعة الإعلامية، لأنه عندنا ملاءة مالية تساعدنا في تحقيق هذه الأهداف. فحبيت أوضح النقطة هذه لأنها قد تبدو أحيانا غامضة وتبدو كلمة ربحية أحيانا مستفزة للبعض، ولكن من باب الإيضاح أعتقد أن هذه الندوة كانت موفقة وجيدة في طرحها وفي حديثها وأيضا في أفكارها، وأتمنى وكان الحضور أشكرهم جميعا، وباسمي وباسم زملائي في اتحاد الإذاعات العربية أقدم الشكر الجزيل لكم ولكل من ساهم في نجاح هذه التظاهرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا للأستاذ محمد على هذه الكلمة التي أوضحت أيضا، وهو بالضبط ما أنا كنت أعنيه بموضوع التسمية التجاري والغير ربحي. فهي شكرا لكم أستاذ محمد، وشكرا للجميع. بالنيابة عن المدير العام المهندس عبد الرحيم أدعوكم للغداء على حساب الاتحاد طبعا ضمن المشاريع الغير ربحية. بارك الله فيكم، شكرا لكم. نرفع الجلسة في أمان الله.